واحد الشاب، غنبداو احنا من الاول، ما نبداوش من الاخر، نبداوها من الاول. واحد الشاب كان في الباديه، بجنب واحد المدينه، كان عايش تما في البادية وما قرا شي، ما مشاش للمدرسه، ولكن باه دخلو ديك الجامع، تيقرا في الجامع. دابا تيسمى المدارس القرانيه، كان الجامع تيقرا فيه باللوح وداك الشيء. قرا باللوحه، قرا قران من صغره، هو تيقرا في القران حتى دار 60 حزب. و60 حزب هي اللي كانت الامنية ديال كل واحد في المدارس القرانية او في اللي تنشوفوا دابا، او في الجوامع اللي كنا فيهم بكري. حنا كنا قرينا في الجوامع، انا قريت في الجامع، ودخلت الجامع نهار الخميس. تخيل، دخلت الجامع نهار الخميس وانا صغير في عمري 6 سنين، وكانت المدرسة تدخلوا على 7 سنين، وانا في عمري 6 سنين، وداني با لواحد الجامع، ديال واحد الفقيه الله يرحمه، سميتو با الشيضمي، كان شيضمي. وهذاك با الشيضمي كبرت ودخلت للبويس. واحد النهار قال لي، تلاقيت واحد الدري قال لي انا هو با الشيضمي. قلت له با الشيضمي مسكين ما فين مات؟ قال لي باقي حي. ومشيت لقيته قدام بابو شيباني تيخرجوا مسكين الشمس قدام باب، وبست ليه يدو وبست ليه راسو. قرينا في الجامع باللواح، راك تعرف الدراري اللي قراو باللواح. دابا نفكر الناس اللي قدي في العمر اللي قراو في اللوحة. اللوحة كان الفقيه تيجلس ديال شي 4 ديال الهيدورات، عنده واحد العصا طويلة ولا شي قصبه ديال بحال ديال الصيد رقيقه طويلة، باش تيقول هذا قرا لوحك، تيعطي اللوراني الطرف قرا لوحك. ولا بعض المرات تيقول لنا قراو، تنبقاو تنقراو، شنو تنضينا بواحد العصا تيوقف وسطنا وتيبقى يضرب، وبقيت انا عقلتي كنت تيضرب، وديك البدعية ديالو طايحة عليا، وتقول ممتي وتيبقى يشحط، تبقى نغوتوا الذين كفروا الذين، تنغوتوا وسط الجامع. الجامع كان سكلخور، كان حويجه زوينة، وكنا تنبحيو اللواح، تنمشيو نبحيو اللواح بالصلصار، ونمشيو عند الشفاجي تنسخنوهم. تعجبنا ايام البرد، بقيت قال سير تمحي، راه تنمحيو باللوحه، انت تحفظ شي حاجة تحفظها، تيعرضك تنعرضوه هكا، الا عقلتو تنعرضوه هكا، نقولوا لا هذا تنكتبوه هنايا قران تنعرضوه. وكان فقيه تيحنش لينا. علاش تنجبد الاسماء؟ تنفكر بعض الناس عقلتو تحنش، لانه كانت الفقيه تيشد وتيشد القلم فوق الصلصار، ماشي غير قلم خاوي، وتيبقى يدير بسم الله بحال تيحفر في الصلصار، وحنا تنتبعوه بالمداد من الفوق بالدوايه، تنتبعوه بالدوايه، تنتعلموا نكتبوا. ولما تنحفظوا داكشي اللي كتب لينا، نقول اللي كتبنا، تنمشيو تنجي واحد الصباح نوض تمحي، نوض تمحي، زعما صافي وليتي حافظ نوض تمحي، تعجبنا ديك المحيو. تمشي لواحد السواقيه صغيرة تما قدام الجامع، واحد البليصه فيها شوية د الماء مربع بحال لافابو، مربع صغير نعم بني بليد، وتنغسلوا ديك اللوحة تردوها جديدة، تندوها نشفوها في الجامع، يا ربي عند الشفنجي. وتنجيو عاوتاني نديرو السمسار، وتنطلو داك السمسار، واحد السمسار كان السمسار argile، واحد l'argile، واحد غير من قاصحة l'argile، وتنشدوها تنبقاو نحكوها داك السمسار بيض، وتنشفوها تتولي بيضاء، وتنجيو عاوتاني تيحش لينا الفقيه. كانت ايام جميلة ديك الايام، وكان الدري لابد ما يدوز من الجامع يقرا قبل ما يدخل. دابا ولا الروض، ما بقاوش تيدخلوا للجامع. دابا ولا الروض فيه الاناشيد، ماما حلوة يا فاطمة، ماما حلوة sur le papillon، شي اللي ولا دابا. دابا الدراري كاع ما حافظين القرآن، حافظين حتى حاجة. حنا كلينا العصا. أنا قريت حتى الياسين، من بعد ياسين ما دخلتش في حالاتي، مشيت للمدرسة. باقي عاقل على با الله يرحمه، قال لي راه قيدتك في المدرسة غتدخل نهار الخميس. دي با نهار الخميس ما كاينش قراية، قال لي نهار الخميس كاين قراية، حيت ما كناش نقراو الخميس الجمعة والخميس، إلا عقلتو الخميس والجمعة ما تنقراوش، أما اليوم أخرى ما تنقراو. كان الجمعة كاع ما تيقراو الخميس والجمعة ما تنقراوش. ديك الساعة قلت له ما كانش قراية، باقي عاقل والله شاهد عليا. قال لي لا، المدرسة فيها الخميس تقرا. بقى فيا الحال الخميس ما قراش. على إذا هذا كان تيقرا في الجامعة، الراجل هذا كان تيقرا وقرا شوية القرآن وحفظ القرآن وهذا، ولكن تيعاود عليه داك السيد. كان واحد الفقيه مشدود معاه في السجن، هذاك مشدود واحد الفقيه تا مشدود في السجن، وداك الشيء الفقيه محكوم مسكين بزاف بالحبس طويل، المدى ديالنا محكوم غير بعام. وكان داك الفقيه تيحنتو في القران. هذا الفقيه ديالنا اللي تنعاود لكم عليه، انا كان شوية حافظ القران وكاين تينسى، والاخر كان مرة تيزيرو في الحبس، تيدخل شي ايه من الوسط. كان الاخر حافظ ولكن راسو ما تي enregistrer ش مزيان، تيشدش مزيان. على اين هذاك الفقيه اشنو سببه في الحبس؟ هذاك الفقيه لما قرا وقرا شوية القران، قرا القران، بقى سامر مع ذاك في ذاك الجامع اللي قرا فيه، بقى سامر معاه، بدا تيخدم مع ذاك الفقيه ديالو. لما كبر ولا من طلبة القرآن، تسمى ثم الطلبة هما، ولا تيخيط معاه الجلال وداك الشيء، ولا تيمشي مع ذاك الفقيه تتكون شي زرده ولا شي وليمة ولا شي مناسبة، تيمشي يقرا القرآن، حتى هو تيمشي معاه الجلابه وتيمشي معاه، تيمشي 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 تيمشي. من بعد هذاك السيد انفصل على ذاك الفقيه ودخل المدينة ودار واحد المحل ديالو ودار فيه الرقية الشرعية، وبقى تيدير الرقية الشرعية. هاد الرقية الشرعية انا ما طلعش عليها بزاف، لان الرقية الشرعية حتى لهنا حتى التسعينات، اواخر التسعينات سمعنا الرقية الشرعية. عاد بقينا تنشوفهم كاتبين في شي بيبان الرقية الشرعية، الرقية الشرعية النبوية، الرقية الشرعية كذا كذا، وعاد سمعنا هاد الرقية الشرعية اواخر ديال التسعينات. راكم تتعرفوا هاد القضية هادي، ما كناش نعرفوا الرقية الشرعية بكري، الا كانت ما كانش معروفة مخبيه، ومن كثرت ولاو بزاف الرقى الشرعية، الرقية الشرعية، الرقية الشرعية، الرقية الشرعية. حضرت انا واحد السيد تيدير واحد البنت الرقية الشرعية، كانت سقطات في الباك، سقطات في الباك وهي تجي لدارهم حدانا، دارت ها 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 وهي تطيح، وبقات تتركل تتركل تتركل. البنات اللي معاها تيقول لهم مسكينه سقطات في الباك، وما تقول لهم لا بنتي تقاصت، اباها تيقول لهم انت مالها واش سقطات ولا، تقول لهم اسكت اسكت. حنا الجيران دخلنا وقفنا، بقى هذا زيد اخر زيد مالها، الله شدو وهي تتركع تتغوت. قالوا عيطوا لسي الحسين، جا السي الحسين غنذكروا دابا غيطلع عليه الدم، جا السي الحسين قال لك غيدير لها الرقية الشرعية، هو يشدها غير مشدوها معاهم، يشدوها وغطاو لها كاع، غطى لها عينها بواحد الزيف، سد على عينيها، وبقى تيقول ليه جبد واحد الصمته من ال sac، جبدها معاه sac وجبد عليها، تيضربها رجليها، تيدير لها شبع، تقول لها شكون انت مسلم ولا يهودي؟ تقول بعد مني تعطى سطا، شكون انت يهودي ولا مسلم؟ انا يهودي. وسميتك؟ انا سميتني شالوم. هي تتقول انا ما عرفتش، هو خوتي يضربها بالجهد، سميتني شالوم، انت يهودي، واش بغيتي عند هاد البنت؟ انا تنبغيها، بغيت نتزوج بها. تعطيك الشيطان، علاش بغيتي تتزوج بهاد البنت؟ خرج من هاد البنت، غتخرج من هاد البنت، تعطيها الطاف. انا جالسين تنشوف واسلخ ديك البنت اخي، سلخها الفقيه، تقول انا بغيت نتزوج بها. تقول واش بغيتي تتزوج بها؟ علاش خرجتي عليها وسكنتي فيها؟ تقول ما انا اللي خرجت عليها، انا ما خليتهاش تقرا، انا وهي تتقول وهي ساقطه في الباك نيت، يمكن ما خرجت تقرا، لقاتها الطريق هي هذيك باش تدوز. وفي الاخر سخفات وقالوا جيبوا الماء، بقات المخلة وخرج. قال لك اسيدي الحمد لله، هذا راه واحد الجن سكنها شيطان، شيطان يهودي، هو تيعاود لينا شيطان يهودي سكن هاد البنت هادي، وهذا الشيء اللي سمعت ديال البنت سقطات في الباك راه هو سببها، هو السبب ديالها انه مسكينه ما خلاش تقرا، وخرجت لها القضية طريفه صافي. مشى الفقيه قال ولات لاباس ولات لاباس، الباك ما شداتهاش، واخا هذاك اللي جن اليهودي مشى بحالو زاد عام اخر، والله ساكنة حدانا والله ما شداتها، يمكن اليهودي بقى تيمشي ويجي ولا الله اعلم. وحضرت لواحد الفقيه واحد النهار، انا je critique pas، ولكن كاين الفقهاء الله اعلم من واحد سوز داكشي، قراو امراض الحال، قراو ملي عشنا معاهم شي مناسبات ديال شي جرائم مشينا بحثنا معاهم، وكاين شي وحدين تيدعوا بانهم فقيه وطالب وتيدير ما تيدير حتى سفته تيخربق. انا حضرت لواحد صاحبي قال لي ودي الله يرحم باك عندك الطوموبيل، غندي ولدي لواحد الفقيه، ولدي راه تقاص. قلت له شكون في ولادك؟ قال الكبير. انا تعرف ذاك ولدو الكبير البطل ديال الحشيش في الحومه، من ناقت عندك الدري واه تندوس يقول لي باب قدر والله يحفظك الله يحفظك باب قدر. اما او تلقاه جد السمسي في الدرب، قنيتي هو ديما الدرب، باب قدر تيحترم زعما تيهبط السمسي والله يحفظك باب قدر. وانا قال لي حماق، انا حشم نقول له ودي الدري حماق، انا عارفه باش حماق هذا، وانا كل هو في القنت هو سنانو مدقدقين وخدام على الحشيش، تقول لي حماق. قال لك لا راه حماق ليا، دابا بغى يقتل راسو، بغى يقتل مو، وبغى يقتلني كذا، راه واحد احباب الله قال لك دي واحد هذا راه مكتف عندي في الدار. شي مرة ما عرفت قضى لي حشيش ولا شنو، هو ينوض عليهم في الدار وهذا وفي السطح وبارت تمشي معن وكتفوه، تعاونوا عليه خوتو كتفوه، وعيط لي انا قال لي دي بالطوموبيل، هو خارج مكتفينو، بعدو مني بعدو مني. والو، والله ما نتفارق معاكم، والله ما نتفارق، والله الدار تنحرقها. لا ودي واش كتعطيه شي فلوس هذا قطعتي عليه؟ وهذا راه هذا بان لي راه دابا كون عطينا الحشيش دابا يكمي بحال رحمه الله غيولي بخير، وعطينا كيف يكميه دابا غيولي بحال رحمه الله. في غادي به؟ قال لي فقيها صاحبي، الدري عندي تقاس. هو فين ساكن؟ في السطح ديال واحد البيت في السطح بوحدو. تعرف داك البيت اش معلق فيه؟ واش داك الديكور والراس ديال الانسان وداك الشيء، ديك الروكان معلقه، pas d'amis، بروس لي ديالها، بروس لي ديالها، كاع دوك التصاور اللي معلق. هو تجلس معاه تيقول واحد الديكور، الديكور لقيتو جنب البحر، الديكور هذا زوين، الديكور لقيتو جنب البحر، كاع مخربق داك البيت هذا. انا طليت ديك البيت ديالو، وواحد النهار كنت جيت عنده نيت تما، كنت خاصم مع مو وطلعت نصالحهم. داك البيت عندهم مخربز، شي اربعة السونطريات كل وحده في شكل، واحد ديك ديال الشمع دازت عليها شي 80 الف شمعة تما، تيكون يشرب داكشي. هزيناه دينا عند داك الفقيه، خارجين في واحد القنت، خارج شوية ضا واحد القنت، رحنا ندخلو نلقاو واحد الشوك هو في واحد البراكه، الشوك دار به في واحد الدوار، بزوج شوية على الدوار. حنا ندخلو عنده، دخلنا عند واحد خينا اسمر ومكحل عينيه، الراجل مكحل عينيه، هو اسمر مكحل عينيه مزيان ومكحل عينيه ودار واحد الخط هنايا. اويلي، قلت هذا مالو؟ ولابس واحد البدعية كحلة، وديك الريحة ديال البخور ديال الفاسق وداك الشيء عرفتي معمر هذاك البيت، حاط شي قرانات هنايا بزاف، وديال الهيادر ديال الهيادر ديال الهيادر. حنا بعدا كنا جايين بغينا نسولنا واحد السيد، قلنا ليه الله يرحم والديك واش تعرف شي فقيه هنا، واحد الفقيه ها سميتو. قال لك يا راه هذيك البراكه ديالو. ويقول لي هذاك السيد، قال لي سي خراز لاباس بخير. وانا نزل قلت له لا لاباس بخير، عرفتيني؟ قال لي عرفتك السي خراز، انا تنعرف مزيان وهذا وهذا، فاش كنتي في la PJ وفاش كنتي في كذا. اياك اياه، قلت له الفقيه كيدير مزيان. قال لي اخويا هذا شي عامين باش ولا فقيه، وراه ولد الدوار عندنا، وما عرفت قال لك تقاس ولا ما عرفت الله اعلم. قلت له واش كان تيدير؟ ها ما كان تيدير والو، كان واحد الكروسه ديال الخضرة دار ليه شوية شويه، قال لك ولا فقيه، ما عرفت راه واليه. قلت هذا عامين باش ولا فقيه، هذا باقي جديد كان تيبيع الخضره، هذا قلت في خاطر هذا شي خريبيق هذا. هنا نمشيو دخلنا عنده، السلام عليكم، قلنا السلام، ما تسلموش عليا، ما تقيسوش يديكم في يديا، لا اخو حلا ما تسلموش، تفضلوا سيدي جلس، تفضلوا سيدي جلس. يشوف فيها تيقرا، تيدير فيها تيقرا، تيشوف الاخر تيقرا، والدري جالس مكتف. هو ينوض قال لي سميتك؟ قال لي ذاك الدري سميتو، سميت امك؟ سميت امك. قلت واحد القلم، حنا ساكتين. قال لنا عطلتوه، عطلتوه، عطلتوه حتى داكشي اللي فيه راه طال. قال لي با يا سيدي راه طال هادشي راه ما بداش غير اليوم. قال لي لا سي ما بداش غير اليوم. ايوا ما هادشي ديال الجن ما خصوش يتعطل في الانسان، الجن ما تحس في الانسان فيه الجن. لا ودي راه كاع ما حسينا به حنا. انا زعما اسمح لي نمشي بويه، كاين زعما هادشي عاد بدا زعما. لا اسمح لي الشريف، اسمح لي الله يرحم والديك، هذا فيه الجن الله يرضي عليك. والجن من مده هو ساكن هذا الجن هنا، هو يدور في ذاك الدري قال ليه واش كاين هادشي ولا لا؟ ومشى على واحد مزمر قدامه، الاخر تا هو كتب قال له كاين. شحال هذه المدة؟ شنو هو؟ شحال هذه وانت مسكون وفيك جنون؟ شحال هذه؟ هدر. قال لي شي عام. قال لي با عام وكاع ما كان فيك هادشي. قال لي عام لقاها بجناتي ولا صح. في جا مكتف بقى تيكتب. هو ينوض شدو من شعرو هكا، والله العظيم الاخر عنده واحد الشعر كد شدو حتى رجعوا داك المزمر، طلق واحد البخور. الاخر تقول لي تخنقت، اسكت تخنق اسكت، جلس بلاصتك جلس بلاصتك، شرب هذا الماء. عطاه الماء شربو، شرب الماء زيد شربو. شدو شد عاوتاني خو واحد القرعة، واحد القرعة كبيرة شي 5 يترو، هو يحل ويكب ليا وكب داك السي كاس. قال بسم الله بسم الله. قلت له ما هادي ماشي حلو حيت انا فيها السكر، انا بغيت نعرف ما ديالش. قال لي هذاك ديال زمزم، هذاك الماء زمزم، ما عطيت اي حد، ما عطيش اي واحد، ما عطيش ليه الا الناس اللي عندهم النية. قلت يا سيدي الله يجعل الله يجعل بارك مسعود كذا. هو يقول داك الدير يوقف، هو يوقف يوقف ويوقف، ناض حيد ليه ديك الزيف اللي حازمينو به، شد واحد السلسلة وبقى تيدورها عليه تيدورها عليه تيدورها عليه حتى كتفو بها مزيان، تيجبد تيكتفو بها مزيان. هو يقول ليه بقى تنقز، قال ليه هز واحد القطيب في يدو وعطاه جي طن اي، قال لي نقز، بقى يتقز. وبقى تينقز، كتقول نقز لك، نقز لك، نقز. يلاه واحد خينا هو يدخل، خوه الله اعلم كبير، هو يدخل السلام عليكم. انا شفتو طويل، انا قلت لك ماذا هو الجن؟ هو يدخل السلام عليكم، السلام. قال لي تعطلتي انت؟ قال لي انا جيت. قال لي شدو من اللور، شدو. الاخر هو شدو هكا، تيقول لي يلاه نقز. الاخر حاكمو وتينقز تينقز، تيقول ليه اش بغيتو عند هذا السيد؟ شنو بغيتو عند هذا السيد؟ الاخر تيقول لي نعم، تيقول نقز، اش بغيتو عند هذا السيد؟ زيدوه من النار. تيكب عليه الماء، تيقول هاكو النار. تيخرج تيقول اي، تيقول لي هاك النار، تيمي في عينيه، زيدوا النار. بقى حتى قال لنا، قال لي حلو، والاخر حل لي السنسله وداك الشيء وهذا وهذا وهذا. حلو هذا. هو يقول لي نعس على كرشك، هو ينعس، هو يوقف فوقه، وقف فوقه مسكين. الاخر واقف فوقه، تيقول لي انت هنا؟ تيقول تيقول لي واش هنا؟ تقول اي، تقول لي واش هنا؟ قول واش هنا ولا لا؟ تقول لي تما تما. تقول اي واش هنا؟ وتعفط عليه اي، والاخر تقول واش هنا؟ ايه، وتقول واش هنا قلت لك ولا لا؟ ايه، وتعطيه راسو طاب. تقول له اي واش هنا؟ تقول ايه هنا، هنا ولا ماشي هنا؟ تقول هنا. شنو هو اللي هنا؟ هنا هنا صافي غيخرج دابا. تقول ايه، طام غتخرج ولا ما تخرج؟ تقول اخرج خرج خرج، ولكن ما تعرفش راسو واش غيخرج ولا الجن غيخرج. تدير بام، تقول غتخرج ولا لا؟ تقول وغنخرج غنخرج. تقول طب غتخرج ولا ما تخرج؟ يلا خرج، خرجتي؟ تقول ايه خرج، ايه خرجت. ويزبح تقول على سلامتك، بوس لباك راسو، هو بوس، قال لي بوسي راسي وانا بوسي راسي. با هو يجبد ومسكين بقى تيحسب ويمد لي. قال لي بركه، قال لي الا دات 7 ايام وبانت فيه شي حاجه جيبوه ليا. اسمع انت، الا رجع عندك هادشي 7 ايام ترجع عندي. العصا اللي كلا ذاك الدري والعفيط اللي حفظ لك البخور، قال لي لا ما يرجعش، قال لي ما يرجعش. قلت له باش تعرفوا يرجع؟ ها هو يخرج با، قال لي اشتي الساعه وقدرتي فينا خير جبنا هناك. قلت والله ماك الحمد، الحمد لله. هذا والله العظيم داز شي 10 ايام ويبان لي خينا في القنت واقف. باب قادر وشكرا على ذاك النهار اللي ترى تقصت هذاك المقيوس. قلت لي هذاك الفقيه دواك خذ اواني، والله العظيم ما كنتش تنعس. داك الشيء تيدخل معايا للبيت اخي عبد القادر، تتحس بيه بنادم تيدخل معايا، تيشدني وتيقجني من عنقي، تيقول لي قتل امك وقتل باك. علاش كنت نهبط عندهم بالجنويه تنقول لهم ها قتلكم انايا، تنجمع الوالد والوالده، تيقولها لي، تيقول ما تقتلنيش نقتلك. دابا الحمد لله بعد مني. قلت له الوالد شويه تيتهلا، ولا بد باش نتكيف مسكين تيعاونني، حيت انا وصيت باك، قلت شوف شتي هاد الدري بغيتي لا جنه مولاي بويه، بقى تعطيه داكشي اللي غتعطيه. قال لي راه عراني. قلت له ودي اعطيه دابا، هذا ما يخدم ما يخدم. قال لي لا الحمد لله. قال لي، قلت له اخويا، قلت له هادشي ديال الجن موجود اصاحبي؟ قال لي ويلي باب قادر، انا كنت هكا هكا تيبان لي هكا قدامي، تيشدني من عنقي، تيقول لي ما تقتلش باك وامك وتحرق الدار، انا غنحرقك ونقتلك، اش غدير؟ هذاك الفقيه زعما الصراحه نفعني. وداك البخور انت باقي تدير داك البخور اللي عطى ربك، حتى ماشي بخور هو لا تندي هذاك لابد منه، العرعار وداك الشيء لابد منه، نوصيك هذاك ما تحيدوش لازم. وهاد المرض فيك ما تاثرش مع الحشيش؟ لا بالعكس، دابا الحشيش بالعكس هو اللي عاوني، ما كنت مشيت ياك ازيد فيه. وهذاك الفقيه مسكين تيخربق وصافي ولا اله الا الله. دابا دوك صحاب الرقيه الشرعيه، دوك الفقهاء اللي بصح عندهم الرقيه الشرعيه غادي يقولوا عنده الصح سي خراز، ودوك المخربقين تيكذبوا، يقول لك بقى يهضر في الناس، يهضر في الطلبه ديال الرقيه الشرعيه. راه حنا عارفين كل شيء اخويا، حنا عارفين كل شيء، عارفين الصح وعارفين كل شيء، عارف المغاربه كلهم عارفين. هذا مشى يدير الرقيه الشرعيه صاحبنا هضروا عليه، مشى دار الكحوين تيدير الرقيه الشرعيه، تيدير الرقيه الشرعيه اليوم غدا اليوم غدا. واحد النهار شي بنت تيدير الرقيه الشرعيه، قال الوالده عافاك ما تسناو لهيه، هادشي راه تيبغي شويه، لان العفريت اللي غيخرج تخاف يخرج نتوما الوالدين ديالها يخرج شي واحد، تسناو قدام الباب. دخل البنت دار الرقيه الشرعيه، عنده واحد الكرسي صغير محطوط. هادو الناس اللي عنده في الحومه تيعاودوا ليا. ديك البنت واحد الوقت ناضت هزت داك الكرسي وبغات تعطيه به الراس، باف ولد الحرام، قالت لي حشومي عليك ياك هادشي انت فقيه انت ما عرفتش داير. خرج قالت الوالده هذا ولد الحرام، هذا ماشي فقيه، هذا دير لي هادشي وانا ما حشمتيش، ما عرفتش دار. مد يدو في شي بلاصه ولا الله اعلم، السيده زاد ضرباتو بداك الكرسي، جمعوا لهم شي جوقه ديال الناس. دازو شي بوليس من تما، قال ليه مالك ما مالك؟ قال لي انا بغيتي سير قيدي به الدائرة راه هنايا. من تما سد الباب، سد الباب، عطى الساروت لمولا، هو يسلت. مشات قيدت به ديك البنت، ما عرفت اخلال بالحياء، شوف واش دار ليها. مشاو قيدوا به، قال لك من تيجي يعطيو استدعاء ما تيلقاوش. الفقيه مشى بحالاته، مشى بحالاته، ارجع لذاك الدويور اللي كان ساكن فيه. هاد القصة هادي، الحانوت اللي كان فيه عرفتو انا، سولت بعض الاخوان، قال لي ايه راه كان هنايا، اش دار اش دار اش دار. ورجعت للسجين، السجين اللي عاود لي كان معاه، قال لي يا ودي راه عاود لي نيت، قال لي على ديك البنت راه مسخوط الوالدين، عرفتي عاود لي شي حاجة غريبة، ساعة البنت عاقت به، هو تيعاود لي في الحبس. رجع لذاك الدور اللي كان فيه، بقى فيه فقيه. طيب صلي بالناس، مشي مع هذا شي زدردة تيمشي هذا، واحد الفقيه اللي علمو ديك اللي بقى تما راجل كبر ما بقاش تيجي، بقى هو اللي مكلف، امشي هنا امشي هنا. واحد النهار هو يجي واحد السيد من الخارج، جا واحد السيد من الخارج قال لي ودي هاد الجامع دابا عندكم صغير ومضيق وتيجوا لي الناس من دول اخرين، الا زدنا درنا ليه السور وكبرناه ونصاوبوا ليه الصومعه مزيانه، لان ديال الصومعه هنا غير ديال مع الدين بها ديال الخشب وداك الشيء، كبروها. وهذا ناض هو قال لي غتبني الله يرحم الوالدين. عنده واحد صحابو تما في الجامع تيمشيو معاه، هما ثلاثة. جا قال لي هاد الناس راه معايا في المسجد، هما اللي حنا تنتعاونوا تنصونوا هاد المسجد وتنقادوه وتنصاوبوه وتنديروا ليه كذا كذا كذا. قال لي واخا دابا غتبنيو المسجد هذا، دابا غنفتح لك حساب في البنك ليك انت، هاد الناس معاك. قال لي معايا سيدي معايا، انا فتح ليك انت حساب في la banque، وداك الحساب في la banque غنبقى نصيفط لكم الفلوس، انا نصيفط وانتم بنيو. دابا غنعطيكم واحد 10 المليون هي الاولى، نحطها في la banque باش دير الساس وتصوب داك الترخيص وداك الشيء وهذا وهذا وهذا. قال لي واخا سيدي، ولا الضالين امين. تبنيو الساس وبنيو الطابله ديال الجامع وتبداو تطلعوا، انا صيفط لكم ما توقفوش تيتبنى الجامع. هاد الجامع خليوه هنا، وهاد الساحة اللي حداه حيت غير العروبية تما اللي حداه. قال لي سيدي ولا الضالين امين. جا السيد الجامعة دخل مع دوك الناس، وخرج الجامع صغير، قال دوك الناس خطب فيهم داك الفقيه، قال لهم يدعيو مع هذا الراجل، دعيو مع هذا الراجل راه بغى يبنى الجامع، الله يعطي الله يعطي يعطي. دعاو مع الراجل، الراجل مشى لبرا خلانا ب 10 ديال المليون. دوك صحابو بثلاثة قالوا له 10 المليون بسميتك، قال لهم ولا بسميتي، خصنا باش نديروا الجمع. قال لي نبداو نقلبوا على الرخصة، هما دابا ولاو اربعة، بداو يقلبوا على الرخصة. مشاو قال لي وجبد بعدا غير واحد المليون باش نتحركوا الرخصة، باش نجيبوا الرخصة، الرخصة راه خسر الاوراق ديال الرخصة. مشى عند واحد خينا جا خدا صوب لهم ال plan ديال الجامع. دوك الدراري تيعاونوا عندهم البلانات كما تيقولوا، قال لك واحد الدري تيصوب بلانات ماشي شي مهندس، صوب لي الجامع. قال لهم هنا غيكون المحراب، هنا غيكون مصلين، فهمتي، المرحاض غيجي من هنا وهنا غيجي. قال له الله يكثر خيرك. مشى صوب لهم plan قادو، شدوا ذاك ال plan، قال لهم نديكم عند واحد المهندس. مشى المهندس طبعوا لهم، قال لهم الله يكمل بخير. انت تيبغى واحد يبني الجامع كلشي تيساهم. مشاو للقياده، دخلوا عند القايد، قال له ودي راه حنا واحد السيد هذا غيدير كذا وغيبني الجامع وكذا، وبغينا نديرو حنا علمناكم، بغينا باش نبداو البناء وهذا وهذا. القايد قال لهم الله يعاونكم، سيروا بنيو الجامع. جا هو مشى طبع ذاك ال plan، جراو هنا جراو هنا. الناس اللي معاه خصهم يتغداو، تيديهم تيتغداو. يلا نطلعوا غدا ان شاء الله، نطلعوا للمدينة باش نطبعوا هذه، يمشي نطبعوا. يلا نشوفوا واحد مول السيما، دخل على مول السيما، شحال تقد نعرفك ديال السيما وتقدنا ديال الياجور على حساب مترو على حساب هذا هذا. قال لي ما ودي شحال تقدكم ما تقدكم. مشى عند واحد تيقول ودي صوب ليا bon ديال الياجور، غنخدم عند قدا وقدا، شحال نحتاجو ديال الياجور؟ تيقول راه تحتاجو قدا وقدا، ديرنا عفاك ديرنا في ورقة الله يرحم الوالدين. تكتب لنا اخر لان خصكم قلتو 30 متر على شحال قلتي؟ على 70 عندك سيدي 30 متر. العلو شحال غديروا في العلو؟ كذا تقول لي العلو بحال الجامع راك عارف، ديروا 4 متر، ديروا 5 متر، ديروا 5 متر، عندكم قدا وقدا، ديرها لنا الله يرحم باتك ديرها لنا. تيمشي يدبر على فاكتورات وبونات مخدومين. اش تيقول دوك اللي معاهم؟ تيجي يقول راه الياجور صافي، خديت الياجور، خديت الياجور دابا راه عنده حنا حيت الترخيص باش ناخذوا الترخيص ناخذوا كل شيء ونتوكلوا على الله. الياجور عنده وجات كانت وقت الشتاء، تقول باش تصحى الجو ان شاء الله الربيع ولا هذا نبداو نبنيو. الياجور ها هو ال bon، خديت الياجور ال bon، خديت السيمه 3 طون، 3 طون السيمه، وخديت هذه خديت هذه. واحد النهار هو يبان عنده واحد pick-up جديده، السيد تيصيفط ليه من الفلوس، هو تيصور جيبونا، تيصور المسيد وتبان pick-up. دوك صحابو ما قالوا لي هاد ال pick-up جديدة منين جبتها؟ غير باش غنخدموا الجامع نبقاو نكريو الطوموبيلات، نبقاو نكريو بيكوبات. تكري الكريه الاولى يقول لك 6000 ريال. هي خديتها في سميتي ونتعاونوا بها، بغينا نمشيو شي بلاصة ولا نتسوقوا ونجيبوا الحجر وداك الشيء لبيت الله، شنو فيها؟ هو نوض عليه الصداع. شحال باقي ديال الفلوس؟ ماشي شغلكم. شحال صيفط السيد؟ ماشي شغلكم. السيد صيفط ليا، ياك امانه ديال السيد، امانه الله سبحانه وتعالى. ايجي الربيع ولا يجي الصيف نبقاو نبنيو. قلنا لهادي لهادي. هو تيتصل بالسيد، هو بوحدو اللي عنده التليفون السيد، وتيتصل بالسيد اللي في الخارج، خدام على السيد، خرج من العيب، خدام عليه. راه جبنا هادي، دابا درنا هادي، راه جبنا الحديد ديال 14، راه جبنا كذا كذا. والغريب كان تيصيفط التصاور ديال البني، كان تيمشي يصور شي وحدين تيبنيو شي حاجة، تيصورها وتيصيفط ليه تصور. ها هي دابا راه درنا. الاخر مسكين محسن تيصيفط ليه مسكين الفلوس، تيصيفط ليه فلوس، تيصيفط ليه فلوس. عطى نهار جا السيد، اشافو جا هو يغبر، غبر من الدوار، لا هو لا pick-up. السيد تيقول لهم صيفط لي هذا، واش درتو؟ لا دير ما دار والو، راه حنا نيت كنا بغينا نقول لك، باقينا كنقولوا لك. ايوا ولكن صيفط لي التصاور هادو ديال الجامع إناد ولا هادو ماشي تصاور، حنا ما عندناش تنبني. هو صيفط لي هاد البنية ديال هاد الحيوط، لا هادشي ما كاينش. هو فين مشى؟ مشى علق، هرب، رجع للمدينة، كلا في واحد القنت بوحدو. الرقية الشرعية، دار واحد اللوحة الرقية الشرعية النبوية المغربية الوطنية، وبدا خدام. اليوم غدا مشاو الاخرين داروا به plainte، داك السيد دار شكاية الدرك الملكي، قال لهم هذا فين مشى هرب. السيد وكيل الملك امذكرة بحث ولا recherché، الفقيه recherché. وتخيل دابا الفقيه recherché عنده شي طلبه صحابو داروا ديك القنيت في المدينة في كان مخبي. واحد النهار تفرق مع الطلبه، داز واحد الطوموبيل البوليس، اجا شريف هذا تيبوانتيو من الطوموبيل، فين كنتي؟ فقيه، فقيه، إيه فقيه زيدي، فين كنتي؟ ماشي طلبه حنا تفرقنا دابا. هو كيما قال هو اللي تخينا في الحبس، قال لي انا تصيت غير تخبيت، مش في الطوموبيل البوليس تخبيت. وعارف راسو بانه على plainte، راه تيقلبوا عليه الدرك وتيتبعد من طريق البوليس. وديك الليلة لما شافوه، شافوا السي سفر قلت في واحد الدرب بقى جالس مخبي، هو متخبى، نوضوه اجي لهنا. قال في الحبس بانه تخبى، تيقول في الحبس بانه تخبى، قال لي هذيك هي اللي صيدتني، ما كاينش نتصيد. نوضوه قال لي انا كارت ديالك، هو جبد la carte ديالو، ما تخبيتي؟ لا والو سيدي، ما انا افقية فقيه حامل كتاب الله، انا حامل كتاب الله. كنا عند واحد السيد لقينا ما تيسر من القران وهذه الدار ديالي. قال لي ما كاين مشكل، علاش تخبيتي؟ والشرطة خصها تحترموكم بصراحه، الشرطة خصها تحترم. الله يكثر خيركم، احنا ما حنا عبيد ديال سيادي. الشرطة غير واخا. المركز 205 في السماع 205، البطاقة الوطنية عدد كذا G 8885 على هذا. قال لي مبحوث عنه، مبحوث عنه من طرف الدرك الملكي. قال لي الشريف راه انت recherché او انا باش طلع وما يداو. قال لي انت راك recherché عند الدرك الملكي. قال لي la charge، la charge انا عن القران ولا ليش؟ La charge عليك، la charge عليا، استغفر الله العظيم. وشوف انت اش داير. وانا ما حتى ما الصراحة ما عرفتش، انا عندك النصب والاحتيال والسرقه. انا هذا الاحتيال وانا ما كاينش احتيال، ما انا ما سرقت حد. يجي شي واحد واش يقول لك سرقت واحد، الاخوة يجيو لك الدرك الملكي، علموا الدرك الملكي هما يجيو عنده داخلين. شحال زوينة هذيك الدخلة ديال الدرك الملكي والكاسكيطات برديو خلي ثلاثة جاو لي ب treillis، كما قال لي واحد السيد، هادو ما تيجيو ب treillis تيبغيو يديو شي واحد لابس هذيك ال treillis الخضراء، tenue de combat تتسمى ديال ال combat، حربيين. هما يدخلوا ليه، السلام عليكم، السلام، اهلا اهلا، فين هو السيد؟ هو انت فلان يا سيدي، مرحبا هنا، ما عندك ما ديرش شي حاجه، شي مشاكل عندكم في الدوار؟ لا سيدي، انا كتحمل كتاب الله، حفظ قران الله سبحانه وتعالى، لان الرقية الشرعية يجي الله الا كان شي حاجة سميه الله يكثر خيركم فلان فلان. ما حيت انا الاخ ديالي راه بحالي، الاخ ديالي هو اخ ديالي فين تشد، ربما الاخ ديالي. لا اخويا ماشي الاخ ديالك، انت مول هاد la carte، انت تعرف فلان اللي في الخارج. نعرفو هذاك محسن اللي دار الاحسان ابن الجامع. هي اش درتي معاه؟ نعم سيدي، اش درتي معاه؟ صرفنا الفلوس ديال الجامع والبنات راهم كاينين، كاين البنات، حيت دابا حنا شاريين الاجور، شاري داكشي، خلينا عند السلعة. هي تيقولوا بانك شريتي السيارة. اي كاين السيارة. وفين هي السيارة؟ نعم انا بعتها دابا، انا قلنا دابا بعتها. ان دوك الناس ما بغاو يبنيو، ما بغاو يديروا والو، ما بغاوش يبنيو، عييت معاهم، انا بعت السيارة، ولكن راه السيما والياجور كاين البون، الله معنا هما يديوه. اداو لك باك الفقيه، ادخل. ودوك الناس ديال البادية تيخافوا من الدار اكثر من البوليس. البوليس مازال تيبانوا لهم civil، كاين شي شوية د الرحمة، اما الدرك الملكي تيضرب التوني، كل واحد تيضرب عليهم هنايا. يلا عربي محمد قاعد اجينا، هو يدخل شوف هذا السيد هذا هاش كاين هاش كاين هاش كاين، دار بك شكاية، وكاين الشهود، وكاين كذا وكاين كذا وكاين كذا. دابا راه كاين حتى المحاضر ديال السيد، ها هما عندنا المحضر ديال السيد، عندنا المحضر ديال الناس شادين فيك وديتي فليسات بلا ما تبقى تخربق علينا ودير المواجهة، ودينا نشوفوا البونات وتجبد لينا البونات. يلا فين ساكن؟ قال ما فين ساكن. داو لذاك بمعية رجال الامن، عيطوا لهم الصباح وما يديهم من ذاك الحانوت فين ساكن، تلقاو ذاك الدوزان ديال الرقية الشرعية، داك الشمعة والماء وذاك المجمر اللي فيه البخور داك الشيء، او يقلبوا واحد الصويك ديال تما، واحد الحصيرة، واحد الكواش داك الشيء، لقاو واحد الصويك وما لقاو الوريقات بونات الياجور البردي، الياجور الاحمر، السماء السوداء، الجبس الابيض من اجل كذا، هذه ما هذا. قال هذو البونات، ايه البونات هما سيدي، هاد البونات عطاهم لك انت، خصك تاخذ السلعة، تاخذ هاد البون. لا ما باقي، ولا عندنا دفعتي لهم غتاخذ البون. لا دفعت لهم ناخذ البون، لا دفعت من البون ناخذ السلعة. هيا بنا، هيا بنا الى بلدك العزيز. هما يديوه البون فيه سميت مولاه. شان السيد السلام معكم، السلام بخير. تعرف هاد السيد؟ عرفتو سيدي هاد البون هذا ديالاش؟ هاد البون كنت حسبت ليه شنو خصهم، قال لي يا ياجور داك حسب ليه 11 ياجور. لا لا خلصك؟ لا لا ما خلصني، ديرني محضر، انا ما خلصك شيء. استغفر الله العظيم، ما انا ياجور اصاحبي، وعطاك قلت لي 3000 ياجور، واللي قلت لي والسيما وعطيتيني البون. سي ما عطيتكش، انا غير درت لك الحوايج اللي قلتي بغيت تاخذهم، وقلت لي جمع لي ال total، جمعته لك باش توري الناس ديالك. انا ما ديتي مني لا هذه لا هذيك. صنتوا الناس محاضر، ادوا المحكمة. في المحكمة بقى يدخل في خرج في الهضرة، والشهود مع هذوك الفقهاء اللي كانوا معاهم الشهود، السيد في الخارج بقى لي الشكاية ديالو مشى، وما يضربوه بسنتين امرض، وبقى في التحقيق شحال هو جبد في التحقيق، ضرب في التحقيق واحد المدة في التحقيق، ثبتوا عليه بانه نصب واحتيال في السرقة، وما يدخلوه شو ضربوه بعامين، ضربوه بعامين استنف. اجاب الله شوية القران اللي كان حامل وقفت معه، وما يضربوه معاه، هو يكمل عام ويدخل الحبس، هو يدخل مع هاد السجين صاحبي اللي عاود هاد القصة واللي قال لي البلاصة فين مشيت في المسطره قريتها، هو يدخل الحبس. وقال لي واحد الشيطان في ذاك الحبس، شيطان حراميات فيه واش يتخربق فيه. قال لي النهار كله تزايد مع الحبسيه في الهضرة والسبان والمعيون وهذا ويبرق بهذا بهذا وهذا، راه مسكين تيدوز. قال لي واحد السيد خرج، الله خرج دابا غيرجع لذاك الحانوت يدير فيه الرقية الشرعية ولا شو غيدير فيه. واحد السيد ساكن في واحد القرية او شبه قرية، واحد الدوار، ذاك الدوار مازال فيه واحد العدد ديال المساكن ديال السكن ديال الصفيح عربية. كاين ديور مشادين في بعضياتهم، محادين لبعضياتهم، دار حدا دار، دار حدا دار، دار حدا دار، لان نسميهم ديور، انه حنا نقدروا نسميو براكه البراكه وحده، اما واحد السكن فيه 3 ولا 4 برارك، وواحد بيت مبني بالياجور، وهذه ما مبنيش بالياجور، غيتسموا ديور، غيتسموا سكن. والسكن ديال الناس البوادي او ضواحي المدينة راه معروف. واحد السيد العمل ديالو هو انه تيصاوب الفخر، اي تيمشي يقلب يدبر على الحطب بطريقته الخاصة، تيدبر على الحطب وتيجي وتيدير الكوشة ديال الفخر وتيصنع الفخر. الفاخر الطبيعي، الفاخر ديال العواد ديال نتوما راكم تتعرفوه، ماشي الفحم الحجري. تيصوب الفاخر وهذيك هي خدمته. الوقت اللي تكون الدنيا مزيره راه تيتخبى، الوقت اللي تلقى الغفلة راه تيمشي للغابه ويدبر ويجي ويدير. وبزاف الناس تيديروا هذا الشيء هذا، بزاف الناس تيديروا الفاخر من الغابات. كاين اللي تيدير، كاين اللي تيشري العواد من عند الناس اللي تيقطعوا كليتوس او تيقطعوا الغابة وتيدير فخر. وكاين الناس اللي في بعض القرى تيلتجؤوا للغابات اللي حداهم وتيحيدوا الحطب وتيديروا من الفخر، مع ان هذا الشيء ممنوع، ولكن الله يحسن العوان، الا انه راه يطيح مع المياه، الناس ديال حراس الغابات ديال المياه والغابات راه تيولي مشكل. على اين هاد السيتي ديال الفخر، وداك الفخر تيتسناه واحد المدة، اي حتى تيدير الكوشة، والكوشه تبقى داك الحطب تيتحرق حتى تيولي فاخر وتيشدو تيدير السوق. هذه عملية معروفة. ومن العمل ديالو الثاني عنده شي بهيمات مشاركهم مع واحد السيد، وهو من تيسالي خدمته، وداك السيد تا هو تيدير الفخر، ولكن مشاركين دوك البهايم، دوك البهايم اللي مشاركينهم الكوري عند صاحبه، ماشي عنده، الكوري عند صاحبه. وهما من تيكونوا مسالين تيخرجوا البهايم بجوج، تيديهم لواحد المرعى ديالهم، تيخرجوا البهايم تيسرحوهم بجوج. هاد السيد اللي تنهضروا عليه واللي تيهمنا حنا مجوج وعنده مرأة عندها وليد واحد، الوليد عنده تقريبا واحد 3 سنين في عمره. المرأة ما تدير والو الا تتعاونوا بعض المرات في الكوشات ديال الفخر، وراك تشوف تماتهم الله يحسن العوان، ومقابله الدار ديالها، مقابله الشقة، مقابله ديك الوليد، تشوف عند عائلتها. راكم تعرفوا الحياة ديال الناس ديال البادية كيفاش كاينه. ومن هنا تنحيي المراة البادية، المراة اللي في البادية، والمراة العاملة الفلاحية، والعامل والمراة اللي في البادية اللي مقابله دارها ومقابله وليداتها، وراهم تيخدموا بزاف في العياد ديال البادية، تيخدموا مساكن، راه ما حيلتها الاولاد، ما حيلتها البهايم، ما حيلتها راهم تينعسوا، يفيقوا هما الاولين وينعسوا هما الاخرين. وتنقول الناس والفلاحه والناس البادية والعروبيه، ومرة مرة هزوا فكروا في ديك المراة اللي عندكم، مرة مرة شوفوا تمارتها، مرة مرة شوفوا عذابها وحنوا منها. على اين هذا الراجل واحد النهار ناض في الصباح بكري، ناض مع الفجر ومشى عند صاحبه، وكانوا جمعوا الفخر في الليل، اي حيدوا الكوشات ديال الفخر، جمعوا الفخر داروا في الخناشي وهزوا داك الفخر وداوه لبلاصه فين تيبيعوه، باعوه ورجعوا، باعوه ورجعوا تقريبا مع الوحدة د النهار رجعوا. ولكن ما داش شي لدارو، داز directement على الدار ديال صاحبه اللي مخلي عنده البهايم، تغدى معاه وخرجوا هو وياه يقابلوا البهايم، لانه ولف هذا العمل تيديرو حتى يجي في العشية وغيجي لدارو. مشى لان الاخر قريب للطريق، تغدى معاه كما قلنا وريحوا شوية وخرجوا البهايم، خرجوا البهايم مشاو واحد الغويبه حداهم، بقاو مريحين تيهضروا حتى فات العصر، تفرقوا، دخل هذاك البهايم والاخر جا لدارو، جا لدارو تيدق تيدق تيدق، ما جاوب واحد. والغريب في الامر بان الدار مسدودة بالساروت، الساروت هو ما عنده شيء. حسن ما تيقول الصباح انا مشيت سديت الباب ما ديتش معايا الساروت، وداك الباب عندهم تيتسد خصو يتحل بالساروت. بقى تيدق، طلعت عليه واحد الجاره تما حداه شاده عليهم، قال لي هذه فين مشات؟ على مراته. قالت لي العلم لله، ولكن المراة ما سمعتهاش كاع، ما سمعتهاش، لان الدار فرقهم غير قصير بيناتهم، تتسمعها لما تكون تتهضر، تتسمعها لما يكونوا حالين الراديو او التلفزيون، تتسمعها لما تتغوت مع ولدها او تتقضي غرضها، تيسمعوا داكشي. وحنا تنعرفوا الناس اللي ساكنين في الديور ديال الصفيح الله يحسن عوانهم، راهم كما تيقولوا السور على السور او الدورة ديال الدار على الدار، تيسمعوا بعضياتهم. معلوم ما غيسمعوش بعضياتهم الا كانوا داخل ديال البيوت ديالهم او ديال البراك ديالهم، ولكن خارج داكشي تيسمعوه. قالت لي انا ما سمعتهاش نهار كامل اليوم، ما سمعتها لا هضرت لا تكلمه، صبحت عليا ما والو، ورعيت عليها من هنا قلت لها فلانه فلانه وصباح الخير، ما جاوبتنيش. ربما خرجت هي وولدها بمشي بلاصة، هو قال لها العجب، خرجت بلا ما تقولها لك، بلا ما تقولها ليا، ما قالتش هادشي كون قالتها لك غير انت. قالت لها سيدي ما قالت لي والو. الراجل دار راشي طلع. ونقز فوق داك الدري كما تنقول داك السور، نقز عليه من الفوق ودخل لدارو. تلقى مرتو في الفراش مذبوحه، تلقى ولدها حداها مذبوح. الفراش ديال بيت النعاس او ديال المكان النعاس ديالهم، الفراش تيهزهم بثلاثة. في الفراش تينعس الدري الصغير وتتنعس المراة وتينعس هو راجلها. لقى الدري الصغير مذبوح في بلاصتو، ولقى المراة مذبوحه في الفراش ديالها. دارت شي حركات الوقت اللي تذبحات، شكون اللي ذبحها؟ الراجل تيقول ما عرف شكون اللي ذبحها. هو كاين الوساده ديالو هو اللي كان ناعس فيها طيحه في الارض. نعم، لان المراة تنعس في الوسط وهو تينعس في الجناب، والوساده ديالو طايحة وشوية واحد الفراش طايح على الارض، هذيك بلاصتو. ولكن المراة لما تذبحات باين بخير المعاينة دارت بعض الحركات كثيرة. هنا السيد بقى تيغوت وبقى تيغوت، وجاو الجيران دخلوا، وجاو الناس ديال القبيلة ودخلوا تما، تيلقاو المراة مذبوحه والدري مذبوح حدا. وخليهم خليهم ما تقيسهمش، تيجيو الجدرميه، حتى واحد ما يقيس، حتى واحد ما يقيس. تم اخبار ديال الشيخ ديال القبيلة اللي بدورو علم القايد، والقايد علم الدرك الملكي اللي جاو لعين المكان. جاو لعين المكان، لاحظوا بانه المراة كما قلت لكم هي والدري مذبوحين فوق الفراش وباقا فوق الفراش. الدري مذبوح والدم عاطي للحيط، لانه داك اللي ذبحو دور، تنقول لكم المعاينة، دور الدري وجهو للحيط. المراة مذبوحه وهزها راسها الفوق، اي ان المجرم اللي قتلهم دور الدري وجهو ليه، كان ما بغاش يشوف الدري، والدري مذبوح عاطي وجهو ليه، او انه ذبح الدري والدري عاد دور وجهو. ولكن المراة دايرة هكا، والمراة عندها واحد الزيف، واحد القطعة ديال الثوب داخله في فمها، اي ان المجرم شد الطرف ديال الثوب وحطو على فمها باش ما تغوتش قبل العملية ديال الذبح. ولما ذبحها خلى داك الزيف على فمها، او بعد منه البعض ديال داك الزيف داخل في فمها، اي كان تيدخل ليها في فمها هذاك من بغى يقتلها باش ما تغوتش. هذه كانت نيته هو. نعم انه قتل ديك المراة وبقى شادها، ولكن تيبين من الغطاء ديال الثوب اللي فوق الفراش بان كانت تركال، كانت المراة تتركل، كانت المراة تتركل، واحد الفراش طايح، واحد الوساده طايحة، كانت المراة تتركل. اول واحد غيسولوه الدرك الملكي هو الراجل. الراجل قال لي ما ودي انايا تنصاوب الفخر وتنديه نبيعو، الفخر ديالي وجد وديتو بعتو، نط مع 5 الصباح، خليت المراة ناعسه ونط وطيبت راسي الفطور وفطرت، درت اتاي وكذا وكذا وفطرت ومشيت، خرجت وجريت الباب. عندك معاه شي مشكل؟ لا سيدي. في كانت البارح، كانت في الدار سيدي، اول البارح في الدار سيدي، اول البارح في الدار سيدي، هاد الاسبوع ما مشات فين؟ قال لهم هذه واحد 15 يوم ما مشات فين؟ نقول لكم هاد السوق، لا السوق اللي كبير منه كان دازت عند امها، ما سمع شي مشاكل عند هاد المراة ولا شي حاجة؟ لا سيدي ما سمع حتى شي حاجة. الراجل تيغوت وتيبكي، وراك تعرفوا الحالة ديال واحد غيلقى مرته مذبوحه ولده مذبوح، راه ما تيجاوب حتى شي واحد ديك الساعة. انا تهضر معاه كما تنشوفوا بعض العيالات الله يحسن العوان، حنا كنا تنخدموا وتنلقاو شي حد من عائلتها مقتول، لما تنجيو المراة نسولوها كيفاش تتسول؟ خويا، ناري، ما عرفتش اخويا، والله اعلم اخويا، ما كلكش. bon قالوا الراجل حتى نكملوا البحث الاولي هنا ونديروا المعاينات ديالنا ونهزوا الجثة ديال المراة والراجل ونديوهم المراة والدري ونديوهم السودان الاموات، عاد نهضروا مع هذا الراجل هذا. في المعاينة الدرك الملكي ما لاحظوش بان هناك سرقه. تيقولوا الراجل واش عندك شي فلوس في الدار؟ قال لهم عندي فلوس اسيدي. شحال عندي الفلوس؟ قال لهم انا بغيت نبني واحد جوج بويتات هنا وعندي 2 مليون مخبيها. فين هي؟ قال لهم في الماريو. جاو الماريو لقاوه مسدود. قال لي استورد الماريو. قال لهم استورد الماريو عندي وعند المراة، عندنا جوج سوارت. حل الماريو، حلوا الماريو، فين الفلوس؟ قال لهم ها هي هنا. لقاو الفلوس كاينه. شافوا المعنات ديالهم والاثاث اللي في الدار، حتى حاجة ما مسروقه. دازوا للكوزينه تيلقاو الحوايج الماعن محطوطين، حتى حاجة ما مسروقه. واحد التلفزيون باقي بلاصتو عندهم صغير، حويجاتهم باقيين. فطرتي هنا في الكوزينة، شنو شربتي؟ درت اتاي وساليت اسيدي وغسلت البريق ودرت. هنا كانت واحد النقطه، كان واحد الطراكي على بينه وعلى بال، قال لي من طيبتي اتاي فطرتي؟ قال لي فطرت. شنو فطرتي؟ قال لي الخبز والزيت واتاي. فين الطبسيل ديال الزيت؟ قال لي غسلته. والبراد؟ قال لي راه البراد خويت، شربته وغسلته. كان عندك الوقت تغسل، وعلاش ما خليتيش المراة تنوض طيب دير اتاي او لا؟ قالت لي سيدي انا تنقول لها بلا ما تنوضي انتيا، ولكن غسلته. هذا راجل حادق حادق بزاف. غسلتي اتاي تيكون بالنعناع؟ يا سيدي بالنعناع. والنعناع فين هو؟ والنعناع رميتو، انا رميتو، عندنا الدجاج رميتو اليوم. عندهم شي دجاجات تما، شي دجاج تما واحد القفيز. شافوا داك القفز تيقلبوا، ما لقاوش الدجاج، ما لقاوش داك النعناع. يمكن داك الدجاج كلا داك النعناع كامل، ولكن ما كاينش الاثر ديال النعناع تما. يمكن الدجاج كلاه، ويمكن الراجل في ديك الحادق اللي ناض مع الفجر وطيب اتاي ديالو وشد البراد وقلبو فوق المعنات اللي مغسولين، والكاس غسلو، والتبسيل اللي كان فيه الزيت غسلو. اذا هذا الراجل تيقول انا فطرت، ولكن ما كاينش شي اثبات بانه فاطر، ولكن تيقول غسلت. النعناع اللي بقى رميتو لهيه، الدجاج تياكل داك النعناع، ما يخليش، ولكن داك الدجاج ما خلى حتى شي ورقة النعناع باينة. لقاو واحد الجنويه اللي تمت بها العملية ديال الذبح مرمية في الارض، جنويه مرمية في الارض، جنويه كبيرة، دوك اللي تيذبحوا بها في العيد الكبير، مرمية في الارض وفيها الدم، باقي فيها الدم ديال المراة. وهذيك الجنويه مشقوقه من القبضة ديالها، مشقوقه اي اللي شدها القبضة ديالها تتحرك، ماشي مشق، ما ثابتاش ديال القبضة ديالها، ولكن هذاك شدها وخدم بها وخلاها مرمية في الارض. هذيك الجنويه داوها الدرك الملكي، ما لقاوش فيها شي بصمة، ما لقاوش من الخشب واش كان مغطي يدو بشي ليكا، واش كان شاد شي زيت في يدو دور على القبضة لانها مشقوقه باش ما تضروش. واش داروا بحث مع الجيران، الجيران تيقولوا المراة جارتها صاحبتها اللي بجنبها تتقول لهم ودي هاد العائلة هادي ما عندها بالنسبة لي حتى شي مشكل. بعد مناوشات وبعد الخلافات بساط اللي تيكون ما بين المراة والراجل تنسمعها بعض ما تتخاصم معاه ولا هادي ولا هادي، ولكن زعما شي حاجة اللي نقول لكم انا قالت لي بنغدي عليها الصداع وكذا، انا ما في راسي شيء وما في خبري شيء. انا الحاجة واحدة اللي غنقول لكم بان هاد السيد هذا انا سمعت الباب تشد الصباح، لان ذاك الباب تيطلب شوية ديال الجهد، باب ديال القصدير مع ذاك الكادر تنسمعو تيتسطرب، عرفتو هو خرج. ولكن انا المراة من فقت انايا مع 9 فقت، مولفه بيناتنا صباح الخير صباح الخير، مولفه نسمعها بدات تشقى، مولفه شي حاجة، ما سمعت والو، ما سمعت حتى شي حاجة تماما. وجاني غريب بان ما سمعتش المراة تهضر وتتكلم، وجاني غريب باش تقول لها فلانه فلانه وصباح الخير، ما جاوبتنيش. هذيك المراة جاها عجب هذا الشيء هذا. هنا بداو تيسولوا، مشاو للعائلة ديال الراجل. هذا الشيء ما دار شيء في علم المكان، علم المكان دارت المعاينة كما قلت لكم، معاينة بان الدري والمراة مقتولين، معاينة بانه لم تتم اي سرقه، معاينة ان الموس الجنوي وجدت في عين المكان، محطوطة في عين المكان. بالنسبة للراجل حطوه هنا، خلوه هنا، سولوك الاسئلة الاولية وخلوه هنا. دازوا للجيران، عيطوا على الجاره الاولى سولوها، هزوا الجثات بجوج داهم، وبدا استدعاء ديال الاطراف، استدعاء ديال الناس. الراجل قال كلامه في محضر. قال بانني انايا ما بيني وبين مراتي حتى شي حاجه، وانا ما عرفتش شكون اللي قتل، وانا راني مشيت بعت الفاخر، دزت عند صاحبي مولف تندوز عنده، دينا الغنم بعنا، دينا البهايم ديالنا ديناهم يرعاو. انا تنتابع اي واحد قام بهذه العملية ضد ولادي، اي واحد دار المتابعة ديالو وخلوه جانبا. جا عيطوا للجاره، الجاره تقول انا ما عارفه والو، سمعت غير الباب تسد. الجار تيقول تا هو انا سمعت الباب تسد، كنت مع مراتي ولكن انا ما خدامش هاد الايام، ما حتى الصباح مشيت عند صحابي، مشيت جلست في القهوة وهذا وهذا. كان استدعاء ديال مول القهوة ديال بعض صحابو اللي تبتوا بانه هذاك جارهم مشى للقهوة، مشاو لصاحبو اللي دا معاه الفخر، اللي استدعاو صاحبو اللي تيقول هو بانه انا مشى معايا، هزينا الفخر ودينا بعناه ومشينا زينا للبهايم. لانه لما تكون جريمة قتل راه اي اسم تتطلق، اي اسم تيهضر به الواحد خصو يحضر. مادام الجريمة ما تعرفش مولاها راه اي اسم سمعتيه. هنا ماشي تنعلم الناس الخدمة، ولكن تنقول ضباط الشرطة القضائية، وديما تنقول ضباط الشرطة القضائية راه هو المسؤول الاول تاع الشرطة القضائية، لا في الدرك ولا في البوليس ولا في جميع ضباط الشرطة القضائية، بما فيهم الناس ديال المياه والغابات وبما فيهم الناس ديال ضباط الشرطة القضائية، راهم كثار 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 في جميع المجالات. تنقول لهم راه من تكون عندك شي روينه بحال هذه، شي جريمة بحال هذه ما عرفتي منين تبداها، راه السمية اللي ذكرت تجيبها، اللي ذكرت. وحده تقول لك مثلا ومشينا وجلسنا، كنا جايين في الطريق، تقول شكون لقيته في الطريق؟ ما لقينا حد، لقينا واحد الطيابه صاحبتنا طيابه في الحمام، سلمنا عليها لاباس بخير وزدنا ومشينا عند اختي، جيب ديك الطيابه وسلموا عليها في الطريق وجات ولا لا؟ جيب هذيك الطيابه، واش لقاوك في الطريق ولا ما لقاوكش؟ لان من تحصل ما تخلي حتى حاجة بلا وراك، من توحل ما تخلي حتى شي حاجة، راه اقل معلومة تنفعك باش تمشي توصل للمجرم. عيطوا لذاك الراجل، جا صاحبه قال له ودي انا درت انا وياه البارح، كنت انا وياه البارح، حنا كنا مخرجين البهيم ودزنا بعدا مع الصباح، جمعنا الفاخر، عندنا شي 10 الخيشات او الخنشات ديال الفاخر، جمعناهم وحطيناهم تما نيت، واتفقنا الصباح انا عندي الكروسه باش ندوزو نهزوهم نديهم نبيعوهم. السيد تنبيعوا ليه الفاخر، تيبيعوا الفاخر جملة، قلت له دوز نتغداو عندي ونخرجوا البهيم حتى العشية وطلع في حالك كيما مولف. تقدى شي مواد غذائية، هو تيقول خدا شي مناضه وخدا شي حاجة وشي شي شي شي, شي حاجة خداها ديال الدار، الصابون وكذا، وتنقول زدنا ديال الدار عندنا، تغدينا انا وياه ومشينا قابلنا البهيم. تنقول لكم مرة العصر قال لي اودي انا غادي نمشي للدار. تيسير هنا داك الجدرمي قال ليه غنسولك واحد السؤال وعقل مزيان، اش تنقول لك عقل مزيان. تعجبوني انا الشرطة ولا الدرك اللي تيكونوا اذكياء في البحث، تيكونوا يعرفوا يبحثوا. لان نقول لكم واحد القضية، راه في اي مقر ديال الشرطة القضائية في المغرب او في العالم، واي مقر ديال الدرك الملكي في المغرب ولا في العالم، كاين حتى la gendarmerie ديال بلجيكا ولا gendarmerie فرنسا ولا هذا، تيكون مثلا في الشرطة القضائية عندنا 70 واحد في les brigades خاصين هنا هنا هنا، وتيكونوا عندنا وحدين معروفين عليهم بالبحث ومعروف عليهم بتعميق البحث، وتيكون كما تنقول لكم pigiste تيبحث، وهما تنديرهم في الفرقة الجنائية ديما، في الفرقة الجنائية الفرقة الواعره تيعطيو هذاك الشيء تقول تيبحثوا تيتعمقوا في البحث، وتيكونوا هذوك بحال فرقه الكره. عندنا فرقه الكره 11 ديال اللعابه، ولكن واحد ثلاثة عليهم تيكون واقفة الكره، وهما اللي تنعطيهم الكره، هما اللي غادي يماركيونا البيت. حتى في les brigades ديال la gendarmerie تتكون مثلا واحد la brigade فيها غير 11 واحد، ولكن تيعرفوا دوك الدراري ديال la BJ، ماشي la PJ، la brigade judiciaire، la BJ، يعرفوا شي دراري منهم تما تيكونوا عارفينهم، تيكون معلم في البحث. كاين اللي معلم في الكتابة في المسطره، كاين اللي تيكون في الكتابة تيطير تيصور لك المسطره حقها وطريقها، ما تيخلي لا محامي يدوز ولا النيابة العامة فين تردها ليه ولا كذا، تيكون معلم في الكتابة. وكاين اللي تيكون معلم بالبحث باللسان، الا جلستي حدا شي واحد مجرم تيجلس معاه وتيطلع منه بالهضره، وهذا البحث هذا تيكونوا مواليه معروفين، وحتى برا في الخارج تيكونوا معروفين، بحال واحد ال commissaire بروسار كان في فرنسا، اللي طلع جرائم كبيرة وترجع ليه الفضل بديك الطريقة البحث ديالو وتعميق البحث اللي كان عنده. الله يرحم السيد تباع، الله يرحم السيد تباع، الاستاذ ديالنا السيد تباع اللي منه كنا تعلمنا ومن صغرين، السي عبد اللطيف مؤدب الوالي السابق ديال الدار البيضاء. وبزاف الناس اللي نذكر لكم اللي دوزنا معاهم وعلمونا طرق البحث ورونا كيفاش نبحثوا وكيفاش دير تبحث مع السيد، الاسئلة اللي تعطيه كيفاش يجاوبك وعلاش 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 وعلاش. وهما كثر ربنا بعد اخوانتي واش حنا ما كناش شيء، ولكن تنقول كثر. حنا تنهضروا دابا الناس اللي عرفناهم. انا قلت واحد الله يرحمه، والسي عبد اللطيف مؤدب الله يطول عمره، وتنحيي السي عبد اللطيف مؤدب، تنعاود الرحمة على السي تبع. ناس قراونا la PJ وعلمونا la PJ علموا البحث. وكاين ناس في الدار، كاين الناس في هذه، كاين الناس في هذه، كاين الناس في هذه. من احسن les pigistes اللي عجبوني انا في الدرك الملكي، من احسن les pigistes اللي كانوا في الدرك الملكي خدمت معاهم انا، هو l'adjudant-chef فارس، وهو اللي قتلو الخنفوري بالبحث ديالو، تعميق البحث والتقلاب وكذا وكذا وكذا، استطاع يوصل الخنفوري وشدو في حال حي حي، شدو حي، ولكن الاخر زبي وقتلو. تقول لي انتم تكتبوا لي في ال commentaire السي خراز ما هضرتش على الخنفوري. انا نهضر لكم على الخنفوري وهنا نقول لكم على الخنفوري، لان الان دابا انا في اتصال مع عائلة الخنفوري ومع الناس المقربين للخنفوري، ماشي قال قائل منهم واحد تيشد واحد المسطره وقال لنا وهو يجي فلان وهو يجي يبقى يهضروا هذا. لا، مشيت نبحث شكون هو الخنفوري، فين طب الخنفوري، فين طلع الخنفوري، شكون هو الخنفوري نادي عليه الصداع، شكون هو الاطراسي، شكون هو فلان، شكون هو فلان. الا هضرت انا على مجرم خصني نهبط الجريم، ماشي غير جريمته اللي دار. كيما واحد النهار هضرت على ابراهيم اونزا، ما كنتش غير ابراهيم اونزا قتل ودار، جبت ابراهيم اونزا ولد من شكون وفين مشى فين دا فين دا، باش تنستافدوا كيفاش الواحد تيولي مجرم من صغرو، كيفاش تيولي مجرم، ماشي المجرم ديال الصدفه. جرائم مجانية غنتلاقاهم، وتنوعدكم غادي ندير لكم ان شاء الله الحلقة ديال الخنفوري كما غتسمعوا مني، حلقة ديال بولوحوش ان شاء الله. وانا في البحث الان معاهم، وعندي واحد السيد اللي كان تابعه في l'affaire واللي مكلف به واحد الدركي واللي تضرب واحد الضربة خطيره، واللي عندي معاه واحد الجلسة ان شاء الله ويعطيني المسطره كاملة ان شاء الله. على اين هذاك الدركي قال ذاك السيد، قال لي قول لي يا خويا لما كنتي هذا النهار دوزتي معاه، قال لي مشيتو بعتو الفخر، قال لي شحال عطيتيه؟ النص. شحال النص؟ قدا وقدا. مزيان. تغديتي انت وياه؟ قال لي فين تغديتي معاه؟ قال لي في داري. شنو كليتو؟ كلينا هذا وكلينا كذا وكلينا كذا وكلينا كذا. هنا تنقول البحث، البحث الزوين كان تيعجبني. تنقول واحد قال لك انت كباحث، قال لك اسيدي مشينا تغدينا عند فلان وخرجنا، قول لي اش تغديتو، اش تغديتو، واش الطبسيل ديال هذاك ديال البرونز ولا الطبسيل العادي ولا الطبسيل ديال الطوس، الطبسيل اللي كليتو فيه. واتو كلينا في مرقه، المرقه باش بالبطاطا ولا باش؟ بالبطاطا، بطاطا باللحم، لحم دجاج ولا لحم بكري؟ لحم دجاج. هاد النقيطات، هاد النقيطات اللي ربما شي وحدين غيضحكوه، ولكن هاد النقيطات ديال البحث كيفاش تيبحث، حيت غيجي واحد اخر تيقول تغديت معاهم، واش تغدينا؟ تغدينا كسكسو تغدينا. حيت واخا تيرد بالو داك اللي في راسو، داك اللي خارج اللي عنده علاقة بالجريمة تيحضر راسو كله، ولكن بعض النقيطات عيب يحضر معاهم ما يحضرش معاهم وتيطيحوه. قال لي لما كنا معاك وتغدى معاك وخرجتوا انتم ديتوا البهايم وديتوهم باش ترعاوهم. قال لي كيفاش كان هو؟ حسيتيش به كيفاش كان؟ ما قالش ودي قلبي راه شدني شي حاجة عندي في داري، حيت شي واحد تتكون غتوقع عليه مصيبة من عند الله بحال الحاسة السادسة عطانا الله. لما شي واحد غيتقاس لك في ولادك وغتجيك شي اخبار خايبة ولا شي موت ولا شي حاجة، علاش تيبقى واحد الحاجة شادانا هنايا؟ غتقول يعوذ بالله شي حاجة شاداني هنايا، شي اخبار يعوذ بالله. وغنعاود لكم ان شاء الله واحد القصة ديال واحد المراة ولدها مات في الدار، سد عليه مات، والام من برا تتعيط واحد تقول سير شوف خوك، تقول لها امي راه مشيت شفتو البارح، سير طلع عليه اليوم. تيمشي تيدق تيقول فين مشيتي عنده؟ ودقيتي ما كنتيش، افرعوا الباب. تقول لهم علاش غنفرعوا الباب، راه تيخرج ما عرف فين تيمشي. قلت لك شوف خوك، عيطت لهم شي 20 مرة شوف خوك، عيطت المدة خوك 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 خوك، تلقاوه ميت. المسؤولة مالكم؟ قالت لهم شي حاجة هنا ما بغاتش تحيد ليا، ما بغاتش شي حاجة تحيد ليا، ما بغاتش. قال لي واش ما قالكش انا تنحس في حاجة؟ قال لي لا، ولكن اودي كان مضطرب هو وكال، وذاك النهار ما بغاش يتغدى معايا، وحتى الفطور اللي فطرنا ليه فين كنا بعنا الفخر، قال لك اودي خليوني نشرب غير اتاي. قال لي وكارو تابع كارو. قلت لي مالك انت؟ قال لي اودي غير راسي مدوخ عليا. ها وحده. شد هذاك الجدرمي خباها كارطه، خباها، ما قدش يفطر، بقى على القر وجا الغدا وما قدش يتغدى. والاخر تيقول ليه جلس شوية، تقول لا خصني نمشي، لا خصني نمشي، ومشى للدار. صافي قال لك هذه هي بيني وبينه. الاخر تيقول انا جيت للدار لقيت مراتي ما سمعتها شيء، درت باش نطلع ونقص من الفوق لقيتها مذبوحه. صلاة النبي. ها واحد الشهد عطانا شي حاجة اللي فيها واحد 20% ديال الراجل مشكوك فيه، الحالة ديالو اللي كان عليها هذا الراجل. حنا دابا بحال تنقريكم تا بوليسيت، لاحظتوا بان البراد ديال اتاي قال لك فطر وغسلو، النعناع عطاه الدجاج، داك النعناع تيكون داخل اتاي عطاه الدجاج وما كاينش لي طاس في القفز، وغسل المعن وجمع، مشى يفطر مولف هو وكال كيما تيقول صاحبو تياكل بزاف والفطور ما فطرش، انهم شدوا الفلوس ديال مول الفاخر غيكونوا شوية مرتاحين، ما فطرش، وجابوا الغدا ما تغداش، هو موجد ديال الغدا. العائلة ديالو هو ديال الراجل، العائلة مو تتقول انا ولدي ما عنده حتى شي مشكل مع مراته، ما عنده، جابوها الدرك تقول ما سيدي ما عنده حتى شي مشكل مع مراته، ها با ها هو قدامي مسخني، دوي علا دوي مع الراجل، تقول سيدي ما عندوش، لا ما عندوش، ما لا تخاصموا كا ولا تتخاصموا تتغضب عندنا، الصراحة تغضب عندنا، تتغضب وتتجلس مع بنتي تما، بنتي تتردها، انا بنتك نجيبوها. جابوا البنت اختو تيتخاصموا، انا والله ما تنفهم ديك الخصومة ديالهم، هادو اختو والله ما تنفهم الخصومة ديالهم، تتبقى تقول لي حشومه نعاودك، حشومه نعاودك، تنقول لها غير عاودي، نقول لك لا ما نعاودكش حشومه، تقول ربما اختهم تتقول شي حاجة عندهم هادو حشومه على الفراش ديالهم، الله اعلم على الفراش ولا ما عرفت، انا ما تبغيش ندخل ليها في داك الشيء، ما تبغيش تعاود ليا مشكل، حشومه تعاود ديك البنت بينه وبين هذا الراجل، يمكن حشومه عنده علاقة بفراش، عنده علاقة بشي حاجة، لان حنا تنعرفوا الحالات بزاف ديال الحالات، المراة تتخاصم مع الراجل والراجل تيتخاصم مع المراة، والمراة تيقول لها عائلتها ياك واكله شاربه اش خصك، والراجل تيقول ما تخيتي راه ما بغيتش فاهم معاها، هذه ما بقيتش مفاهم معاها، ما تنحملهاش، تعطينيش برتيسه راه نقتلها شي نهار. المشكل ما تيعرفوش الناس بزاف، ما تيقولوش المشكل الحقيقي ديالهم، تينوض يبقى يعاير فيا، تينوض ديك النهار ناض هرس التبصيل وقال لي انا نسك وجهك، انا مالي دايرني كي الكلبة. ولكن تلقى واحد المشكل كاين ما بقاش تيبغيو بعضياتهم، واحد المشكل عنده علاقة بالفراش وبزاف د القضايا، الخيانة الزوجية، قضية القتل، قضية الهجر، قضايا معروضة على القاضي الشرعي في المحكمة الشرعية، سببها هي الممارسة، هو الفراش. حتى الفراش تيخلق مشاكل ما بين الاطراف الطرفين لسبب ما من الاسباب. هذيك السيدة قالت ربما خو تقول لنا شو ما نعاود لك، صافي stop شي اللي عندها. مشاو هذه عائلة ديال الراجل، مشاو عند عائلة البنت، عائلة البنت امها تتقول اسيدي ما فاهمينش ليا، انا ديما مغاوتين، ديما مغاوتين، انا تيتغاوتوا قدامي، تيجيو يديروا لي مصيبة هنا يحشموني قدام الناس. ختها تتقول الا كانت اختي تقتلت هو اللي قاتلها، الا كانت اختي تقتلات هو اللي قاتلها، هو اللي قاتل اختي، حنا بالله بشرى هو اللي قاتل اختي، ما عندهم ما يقول، هو نوا يقتل اختي، نوا يقتل اختي، هو نوا يقتل اختي، ولا تيقول لها انت لاش ولدتي ليا، لاش ولدتي، انا ناس معاك ما تولديش لالا، تيقول لها انا بغيت نتزوج تخرجي عليا. تيمشي بعض المرات ما تيباتش في الدار، ما عرفت فين تيبات، اما صاحبو الاول تيقول عمره ما بات عندي، تتقوم تيبات اسيدي، تيبات ما تيباتش في دارو، تيبات برا، عنده شي وحده تيمشي عندها، surtout تيشد فلوس، surtout كذا. انا اختي مرزه واختي هاجرها تماما، قالت اختي هاجرها هاجرها ما تقربش لها. ايوا كل واحد تيقول هضرتو، الشهود كل واحد تيقول هضرتو، هادي تتغرقو، هادي تدافع عليه، هو تيدافع على راسو، ماشي حاجة اللي غادينا لجريمة قتل، وتعرفنا القاتل ما عرفناش. هنا ولا الرجوع الموس المحجوز، حيت حتى المحجوزات تتهضر، حتى المحجوز تيهضر. بالنسبة للناس الباحثين تيستغلوا المحجوز فردي ولا جويجه ولا كذا باش يسولوه، يسولوا الجويجه، يسولوا هذيك ديك المكحله، يسولوها او داك السلاح يسولوه، والسلاح تيجاوب بعض المرات، اما تيجاوب تتبقى عليه بصمة تيقول شكون اللي استعملو، اما تيجاوب من اين جاء هذا السلاح، من اين جاء. هنا قالوا منين جاء هذا الموس، هو تيقول حول الموس. عيطوا عليه وعرضوا عليه الموس، تيقول لي هاد الموس، هاد الموس منين جاك؟ هاد الموس اش تيدير في دارك؟ هو قال هاد الموس ديالي، هاد الموس ديالي، هاد الجنويه ديالي يا سيدي، هاد هي الجنويه تنذبح بها في العيد الكبير، في العيد الكبير تنذبح بها. فين تتحط هاد الجنويه؟ هاد الجنويه تنديرها في واحد الزيف، تندور عليها واحد الزيف، تنعطيها لها تخبيها. الزيف ما تلقاش، الزيف راه هو اللي كان على فمها. إني نقول اش فهمتي انت من هذا الشيء؟ قالوا فهمت بان هذا السيد اللي جبد جنويه شد مرتي وشد الزيف، داك ال carré، داك الثوب اللي مغطيه به الجنويه، شد داك الثوب وحطوا المراة على فمها وذبحها، لان هذاك الثوب دخل لها فمها وذبحها. هذاك الثوب راه ديال الجنويه اللي مغطيه فيه. وهاد الجنويه فين تحطها مراتك؟ فين تديرها؟ تديرها فوق سيدي، فين الفوق؟ فوق الماريو. يلا نمشيو معاك الدار، مشاو مع الدار، ارو داك الزيف، جابوا داك الزيف اللي كان فم ديال المراة واخا هو عامر بالدم لانه نشفوه، شدوه. ارا سيدي هاد الجنويه نغطوها بالزيف كما كان. كيفاش كان الزيف سيدي؟ كان هكا سيدي، هكا الجنويه، هكا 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 دايرها. فين حاطه؟ هنا سيدي، ها منين. اذا باش يحطوا اللي حط الجنويه فوق الماريو، خص داك الماريو واقف، خصو يدخلها من اللور. يعني هنا فين تتخبى الجنويه؟ هنا تتخبيوها. ما تحطوهاش في الكوزينة، لا لا سيدي، لا تحطها في الماريو لداخل، لا. فين حاطها؟ تحطها الفوق، هنا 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 محطوطة الفوق. وانت لا بغيتي الجنويه تتلقاها، هي راه هي تتخبيها تما، هي تتخبيها تما، يحطها هي تما. اذا هذا المجرم اللي دخل مشى للجنويه ديالك، مشى دخل حل بالساروت، لانه هو تيقول انا الساروت نسيته في ذاك الصباح، انا الساروت نسيته ما ديتوش معايا ذاك الصباح. اذا الساروت ما ديتيش معاك ذاك الصباح، نسيتي في الدار. وقلبنا الدار، فين هو الساروت؟ قلبنا حوايج، قلبنا هذيك، لقينا غير السوارتات اللي عندها هي في واحد البزيطيم ديالها، هي دايرة شي سوينتات ودايره السوارت ديال البيت فين تيناسو والبيت ديال برا. هنا كاين السوارت ديالك انت اللي نسيتي، انا خليتهم في الدار. فين خليتيهم؟ خليتهم ما فوق الطابله وانا ما عرفت فين خليتهم. انا خليتهم في الدار، انا ما خرجت غير جريت الباب، عجزت نرجع نقلب عليهم، جريت الباب ولكن ما كاين شيء. اذا هذا اللي قتل مرتك وولدك جبد، عارف الجنويه فين كاينه، مشى هو الجنويه اللي مخبيه في الماريو في القنت وجبدها وحطها وما دا حتى شي حاجة من الدار، دار غير السوارت. ربما السوارت ما كاينينش، ما كاينش غير هذه غير براكه هذه. السوارت فين غيمشيو هاد السوارت؟ حوايج قلبناهم، هذه فين خرج السوارت؟ واسيدي انا خليتهم في الدار. اذا هو داهم، الله اعلم. داك اللي قتل المراة جا دا السوارت، جا دا السوارت ديال الدار. هادشي بغيت تقول لنا. ويقد سيدي، قد يديهم، يقد يديهم، يقد يديهم، ما كاين باس. اذا هنا ولد الراجل هو ال suspect numéro 1، هو المشكوك فيه الاول، هو الراجل هو المشكوك فيه الاول. هنا باش توضح الامور زادوا ال gendarmes تيبحثوا على الشهود، زادوا تيقلبوا وتيغرقوا على الشهود. اتصلوا واحد صاحبتها، الناس وصلوا بان واحد السيدة اللي هي صاحبتها من تمشي عند امها تجلسها، تدخل عند صاحبتها، الوقت تضيعوا مع صاحبتها، كانت معها من بكري بن دربهم، كانت صاحبتها. ها وحده لقاو واحد الشاهده كانت صاحبتها، لقاو واحد الشاهد تيقول، واحد الشاهد هضر مع واحد مول الحانوت، قال لي شي اخبار. مول الحانوت وصلها بواحد الطريقة ديالو للدرك الملكي. شنو تيقول هذا السيد؟ تيقول اودي هذه واحد السيمانة انا كنت بجنب الواد جالس تما، عندي شي بهيمة تاعنا، لقيته هو بجنب الواد، راجل بجنب الواد، لقاه تيبضي الجنويه كبيرة ديال العيد كبير. وقال لي علاش ما تضيها؟ غادي لنا شي زرده ولا؟ قال لي لا، شتا صدات، قلت لقيتها صدات، وشد واحد الصمه وتيحك عليها. ها واحد الضربة كاينه الجنويه كانت هو تيقول المراة دارتها تما وخلاتها فوق الماريو مده ما جبتهاش، وسيتو كوشافها واحد السيمانة تيمضي فيها. جابوا داك السيد، جابوه هو، قال هذا السيد خاصك تمضي جنويه وحده الواد. اي هنا جنويه هذيك ولا شات تمضيها؟ وانا جبدتها لقيتها بدات تصدي، ديتها مديتها وديتها لبلاصتها. هذه السيمانة مديتها وديتها لبلاصتها، لان نيت الجنويه كانت ماضيه، وانت من تتمضيها من العيد كبير العيد كبير، وانا جالس جبدتها نديها نمضيها. هذا ما نسالوك. الشاهد هذا ضربوا ضربه واعرة، بقات الشاهده صاحبتها. الشهادة صاحبتها جات تتقول راجلي، تتقول صاحبتها اختي انا غنطلق منه غيقتلني، راه غيقتلني غيقتلني غيقتلني. اولا تيقول لي ما كنتيش تولدي لينا كاع انتيا، ثانيا ولا تيدي نهار تيبغي يجلس معايا في البيت، نهار الممارسة اللي غنقول الممارسة، الليلة ديال الممارسة، وهنا ما تنبغيش الناس تيفهموا واش تنبغي نقول، الليلة ديال الممارسة تيقول لها اليوم دي الدري عند امك. من تدري عند امو تيجي قالت لها تيبقى يدير معايا شي فعايل وشي تحرميات ويبقى يهلك فيا ويبقى يتكرفس عليا، يبقى يتكرفس عليا. هادشي عمرني ما شفتو انا قلت ليه انا ما تقربش ليا صافي، بعد مني باش ما يحضرش الدري وما الدري ما يبكيش، تيبقى يكرفسني ويبقى يتكرفس عليا، يتكرفس عليا ديال كل واحد يتكرفس عليا ويزيد ليا فمي ويزيد من شعري. الراجل بحال الحماق، راه حماق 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 حماق، راه غيقتلني. قالت لي راه غيقتلني، راه ولد الحرام كل ساعة تيجبد الجنويه تيقتلني، كل ساعة تيجبد الجنويه تيبقى يخلعني بها هذيك الجنويه. تتقول اخر ايام تلاقات بها واحد 4 ايام قبل الموت ديالها، تتقول لها بانه انا غنلبس حوايجي وغنهرب، راه قال لها الجنويه مشيت مضيت عليها ودك في الواد، ها هي ما تتبرك، هي تتبرك، كل ما تهزيش حوايجك وتطلبي طلاقك غندبحك، طلع طلق طلق، انا غنجيب الراجل غنتزوج به هنا وغنجيبها هنا. هاد الاسئلة تواجه بها، تواجه بالسؤال. كان تيضي الموسيقى تيخربق بقى ما يقول وحقا تصدات ما صدات. هنا دخلوا معاه على الممارسة ديالو، علاش هاد الايام ولات عندكم هاد الممارسة؟ قالت لهم هاد الايام انا مابقاش تبغي تمارس معايا تماما، وانا تندبز معاك صافي، خصكي انا غنتزوج، انا خصني نمشي نتزوج، انا بغيت نتزوج، انت عندك شي وحده غتزوج بها؟ وعطى الله لا قول لينا انت ما تتباتش في الدار، مع من تتبات؟ مع من تتبات؟ مع من تتبات؟ ما بغاش يقول مع من، تقول ما نعرف شي وحده اللي عرفتها راه تنمشي مع هادي ونمشي مع هادي. فين تديهم؟ فين تتبات؟ فين تتبات معاهم؟ في الخلا وصافي، في الخلا. هاد الايام عندكم صداع في الليل على الممارسة، عندكم مشكل واقع الممارسة. ديك الليلة اللي لقيتي المراة مذبوحه وقعتي في واحد الصداع، تسمع واحد الصداع ديالك مع الجيران في الليل، تسمع واحد الصداع ديالك، وهي انا قلت لها مشات عند امها، قلت لها خلي الدري تما واجي، هي جات معها الدري، جات معها الدري، تغاوتو ونعستو، ونعسنا. عطاه واحد السؤال هو جاوب عليه بلا ما يشعر، واحد السؤال تعطى ليه هو ديك الليلة غوتي معاه، بعدا دبستي معاه ديك الليلة، ديك الليلة دبستي معاه، وهذيك الليلة انا حنا راه حياة في دين، وياك لا الدري عند امك. علاش دير الدري عند امه؟ الدري كبر معكم من صغركم انتم في هذه الحالة هذه، علاش وليتي تخلي الدري عند امه ديك الليلة بالضبط؟ شنو ولا تيجيك انت في راسك؟ وهذا وهذا هاد الحوايج ردو، وبقى ناكر في الكذوب، بقى ناكر، ما بغاش هاد السيد يطلع ولا يهضر ولا ناكر، ضربها ونكره، ضربها ونكره. كاين حجه وحده اللي كما قلنا ديال الموس كان تيمضيه، كاين حجه ديال ولا تيعانفها من اجل الممارسة وتيخلي الدري عند مو، صاحبتها جات كتقول لها غيقتلني، تنهز حوايجي تنهز حوايجي تنهز حوايجي، وبان هازه واحد الحوايج وداتو عندك صاحبتها، قالت هي جابت لي واحد البوليزه هنا فيها شي حوايج مهمين، وتيقول لها غيقتلني. كاين بان السيد تيقول لك ما قد يفطر ما خدام غير على الكارو، كارو تبع كارو. كاين كلشي، كاين اثباتات ديال قرائن وحجج اللي خصها تحط قرائن، نقولوا شي حجه، قرائن خصها تحط قدامه. هو بقى شاد في الانكار ديالو، ولكن البحث ديال الدار كل مرة تيخرج تيقول كلمة، مع البحث ديال الدار كل مرة تيقول كلمة، ولكن بقى شاد هو بديك انا ما قاتل شيء، وتقدم هو تقدم بالانكار ديالو، وتقدم عند واحد قاضي التحقيق، تقدم النيابة العامة، النيابة العامة تقدم عند قاضي التحقيق. قاضي التحقيق كان في مستوى قاضي التحقيق، قاضي التحقيق بقى تيبحث معاه، بقى في التحقيق تقريبا يكمل العام، هو كل مرة تيجيبو يبحث معاه، وكل مرة تيعطي على الشهود، وما بقاش تيعطي غير الشهود وحدين، ولاو تيبانوا شهود اخرين، تيبانوا شهود اخرين ولاو تيبانوا، وتيمشيو عند قاضي التحقيق وتيواجهوه، تيواجهوه بعض المعطيات. واحد تيقول تيمشي مع فلانه راه تينعس عندها، قاضي التحقيق تيستدعي هذيك فلانه، تتقول راه بغيت نشوفو بيا، وراه شرا هادي وشرا هادي وشرا هادي، هو اشترى الفراش واشترى كذا واشترى كذا واشترى كذا. تعيطوا على امها يا سيدي راه بغا يتزوج بنتي، يقول لك هو صافي المراة في الدار معايا طلقها. بقاو تيجيبوا بعد حجج جاو قاضي التحقيق. حنا ما تنقول شيء يكون الفضل قاضي التحقيق بوحده، ولكن تيكون الفضل للجدرميه اللي رغم انه دار الانكار، هما تكتبوا لا يستبعد ان يكون المعني بالامر هو من قام بهذه الجريمة لكون ولكون ولكونكم، لا يستبعد. ولكن الحجج اللي جمع قاضي التحقيق تيقول ثبت لنا ان المعني بالامر هو القاتل رغم انكاره ورغم كذا كذا، والقرائن ضده، وتحكم ب 30 عام ديال السجن رغم الانكار ديالو. كانت القرائن بوحدها والشهود، هو بقى شاد في الانكار وتحكم ب 30 عام ديال السجن. لمن غيقول هو الحقيقة؟ لمن غيقولها؟ غيقولها في السجن. وقالها لواحد المسجون، وهذا المسجون عرفتو انا من بعد، واحد المجموعة ديال المساجين كانوا معاه، واحد المجموعة ديال المساجين لكن هو اللي قاتل، ولكن واحد المسجون قال ليه كل شيء، قال لي صافي انا كرهتها ما بغاش تمشي في حالها، وقلت لها علاش ولدتي ليا وانا ما باغاش من النهار الاول، وانا صيدوني غير الوالدين وانا نحيدها، الساعة انا شاد في الانكار ديالي وكذا كذا. الساعة قاضي التحقيق زيرني لك قاضي التحقيق وحلت معاه، ما عرفت مين تيجيب الخبارات، قال لي وحلت معاه وحلت معاه. ودوك الشهود بحال داك شافني دير الموس ما صحابنيش غيشهد، والاخر ما صحابنيش غيشهد، الاخر ما صحابنيش غتشهد، بقى تيعاود ليه. هذاك السجين ماشي عيطوا عليه المحكمة باش يعاود يقول تحكم الاخر 30، ولكن من كان عندي انا واحد الاتصال مع داك السجين، وتنشكر واحد الاخ اللي مكنني من التليفون ديالو وقال لي يا ودي هاش كاين هاش كاين، لان المسطره خديتها من عند واحد الاستاذة الله يطول عمرها وتنشكرها، عطاتني المسطره، ولكن ما عرفت الجهة اللي قريبه لينا القنيطره، وعرفت المكان وعرفت اش وقع. لقيت بزاف الناس ديال ذاك الدوار تيقولوا راه هو اللي قاتل، تبين بانه قاتل، ولكن لقيت واحد كان مسجون معاه قريب ولد بلادو، اودي راه قال لي عاود كلشي راه هو اللي قاتل، هاكي دار هاكي دار هاكي دار. قال لي تصيد في الجلوي اللي خليتها، تصيد في الساروت اللي ما ديتوش معايا، لان الدار مسدودة من برا، جا بغى يحل مسدودة، والمراة مسدود عليها الدار من الداخل، مسدود عليها الباب. واش المراة ناضت من هو خرج، ناضت سدت باب الساروت، المراة ما غاتسدش باب الساروت، غتسد بالساقطه باش ترجع تنعس، لا مسدود بالساروت. صافي دير الساروت باقي في بسطامه، هو اللي سد بالساروت من برا، هو اللي سد الساروت ديال برا، ممكن شي يلبس الساروت باش يحيد الحجة. على هي شنو غتسد؟ كيفاش غتسد عليها وتخرج تسد الباب؟ ما يمكنش. سدت عليها وتخرج تسد الباب وتتبعو، تسد الباب وترجع تسد عليها. الساروت يكون محطوط تما، ماشي مخبي عندها في واحد الصويك غديرو في ال sac وتسد فيها الناس مع الفجر. الساروت هو اللي حل، هو اللي سد، هو اللي دار كل شيء. نتمنوا من الله هذه الجريمة توصل ونعرفوا من خلالها الافادة بان القرائن الحجج كافيه باش يمكن لنا نوجهوا التهمة لذاك المجرم. الحجج والقرائن كافيه رغم الانكار، رغم الانكار ديال واحد يدير انكار، لا والله ما انا، والله ما انا، والله ما انا. الحجج تكون، لانه كان يمكن تنقولوا واحد الكلمة تنقولوها، الاعتراف سيد الادلة. بكري الاعتراف الى اعترف كل واحد صافي سيد الادلة. اليوم لا محمد، اليوم لا، اليوم الادلة سيده الاعتراف. الادلة اذا كان الادلة والحجج واخا ينكر، خذ لي كلامه ناكر، خذ كلامه ناكر، ماشي انا ماشي انا، ولكن خذ الحجج اللي تصيفطوا للمحكمة بهم. تقول الوكيل المالك والوكيل العام ها الحجج، ها هو ناكر. ما نديرش انا معترف وانا نبقى نكتفي بالاعتراف، لا، ولو اعترف تكون عندي الحجج، ماشي غير اعترف وانا خسرت صافي ونديه في الاخر يمشي عند واحد النهار واحد ضابط شرطه قضائية باقي عليه، خدمت معاه انا واحد الوقت، كان شوية باقي ما شدش راسو. انا واحد خينا ضرب واحد موس، اسمع، ضرب واحد موس وجاو البوليس هرب، طلع فوق واحد السطوحه وداك الشيء، ولقاو فوق السطح الموس مرمي، وخرجوا تيجريو عليه، وتيقول الضابط بانه بقى غادي وتيهددهم بالموس. قال ليه وكيل الملك انتم دابا ولاو عندكم ثلاثة د المواس، موس قتلوا به وخلى في عين المكان، موس تتقولوا طلعنا السطح لقينا رمان موس، وكان غادي في الزنقة تيهز علينا الموس، قال له ثلاثة د المواس. ما تيردش بالك في المسطره، قال لها السيد بريء، هاد السيد كاش ثلاثة د المواس ثم جيبي الموس واحد. اغلاط فادحة تتوقع في المساطير. هنا تنقول بانه الادلة سيده الاعتراف، الى اعترف بالادلة ولا نكر الادلة. جيب حاجة ضده، الشهود، خليه ينكر تاعي بحال هذا، نكر تاعي في القرن 30. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل، وهذه الجريمات في هذه العواشر تفيد، تكون لها شي افاده. السلام عليكم ورحمة الله. هاد السيد تزوج واحد المراة وجابها لدارو، اللي عرسها ودار داك الطقوس ديالهم وتزوجها بالفاتحه، عرف بالعرف، زواج عرفي. زواج عرفي هو الزواج تيجيو تيقولوا بنت فلانه غياخذوا ولد فلان، تيجمعوا واحد الناس ديال ديك القبيله، الناس اللي اقرب ليه، تيجي الفقيه، تيجي مع شي فقيه اخر، تيقراو ما تيسر من ديك الحكيم، وتيقول لها ودي ديروا يديكم، ديروا يديكم الشرفه، ديروا يديكم، تيديروا يديهم، هاد البنت راه غتزوج بهاد السيد، الله يوفقهم امين، الله يعاونهم امين، بغينا لهم الزريعه والدريعه ومع داك التخربيق امين، بغينا الاولاد وبغينا لهم امين. صلاة على النبي. زواج عرفي، هذا هو زواج عرفي. تزوج ديك المراة زواج عرفي، جابها للدار، بقى معها واحد الوقت، واحد العامين، هذيك المراة ما ولدات شيء. وهنا كاين واحد القضيه، هذيك المراة تيقولوا بعض الناس اللي عاشوا هذا الواقع هذه واللي قراب لها، ولدات بنت وما بقاش تتولد. تيقولوا بعض الناس لا، غير ربات ديك البنت، غير رباتها ماشي بنتها. الى هاد المراة رباتها، اذن جابتها صغيرة ديك البنت، لان الناس واحد الوقت كانوا الجيران داكشي تا فلانه ولدات، لان الجبل وكاين واحد المسافة ما بين السكن والسكن، ودارو كانت معزولة، داك السيد معزولة، ولدات. بعض الناس يقولوا لا، ما ولداتش، راه هو ما تيولدش، راه كذا، هضره بزاف. المهم هذيك المراة ولدات بنت، حنا نقولوا ولدات بنت، ولكن الحديث غادي يجيبنا واش ولدات ولا ربات. حنا غاديين ولدات بنت وما عاودش ولدات، غريب، ما عاودش ولدات، حاولت وحاولت ما عاودش ولدات. الراجل بغى الدراري، الراجل بغى الدراري، كان راجل فلاح بياع شري في المواشي، تيبيع المواشي هنا وهنا وهنا وهنا، لاباس عليه، ما خاصو خير، قاد بشغلو. بغى الولاد، المراة ولدت لي غير بنت، هو خصو الولاد، بغى يولد. جاب واحد المراة اخرى، جابها هذيك المراة، جابها وتزوج بها بالطريقة اللي قلت لكم، الطريقة المعهودة والعرفي، زواج عرفي. هذيك السيدة ما ولدتش، الثانية ما ولدتش تماما، ولكن مرضات، مرضات، مرضات واحد المرض ما بقاش تتقد تنوض. داها للسبيطار هنا، داها سبيطار بعيد والجبل، داها شي مرة ولا جوج، شاف الطبيب عطاها واحد الدواء، هاد الكينه تاكلها مع الصباح، هادي تاكلها مع العشيه، هادي تاكلها مع جوج، هادي تاكلها مع اربعة. جابوا داك الدواء للدار، مول ال pharmacien قرا ليه الدواء، تيبقى يشرح ليه هادي مع قبل الفطور، هادي مع الغداء، هادي مع العشاء. هم تيجيو للدار يبقى تيقول ليه شوف شوف هادي مع قال هادي، قال لك مع الفطور هادي، تقول نشوف نشوف نشوف، لا هادي هي ديال الغداء، ديال الغداء، وهادي لا لا، هذيك الاخرى اللي ديال الغداء، هذيك ديال شحال كاتب تما بالشرط، شحال من شرطه عنده؟ ثلاثة. الناس ما تعرفوش، ما تعرفوش، ما تعرفوش. وهنا تنقول كان واحد خرجه، هنا تنقول الصيادله والناس اللي في الصيدليات شرحوا الناس الدوايات، شرح ليه الدواء صاحبي، شرح ليه. راه في اوروبا، في امريكا، راه تيعطيه ورقة مفصلة كذا، هذه في الساعة الساعه، هذه في الساعة الساعه. حنا عندنا الطبيب تيكتب ديك الكتابة ديال الطبيب راه معروفه، كما تيقولوا النصارى il écrit mal comme un docteur، ما تكتبش مزيان بحال الطبيب، حيت الطبيب ما تكتبش مزيان، خطو طبيب قاري ما تكتبش مزيان، يقرا غا هو ولا يقرا شي واحد اللي قاري عاد يقرا. تشوف غا 2 1 2 J كذا كذا كذا، تيقول لي سير عند، انا عطيتك الدواء تاع ال pharmacie وغنشرح لك. ال pharmacie عليه الناس بزاف، تيشد الدواء بحال هكا في يديه، تيشد هادشي، تيقول لك bon هادي غتاخذ ثلاثه، وحده في الصباح، وحده في الليل، وحده في ثلاثه، صافي ياك؟ bon هادي غادي تاخذ وحده قبل الفطور، سمعتيني؟ هاد جوج وجوج اخرى ما ديرها شي. هادي تيمديو، تيمشي السيد. شحال الناس ساكن تيمشيو حتى للدار تيتلفوا، ولادهم تيقلبوا في ديك الورقة ما تيفهموش. عاود بانه كل pharmacien شرح للسيد الدواء، شرحوا ليه، شرحوا ليه، شرحوا ليه مزيان، ولو تشد ورقة. كما تيديروا بعض الناس اللي مزيانين فيهم روح المواطنة وتحسوا بالشخص الاخر، وتعرفوا داك الشخص الاخر ما مثقفش ما قاريش، تيحسوا به تيساعدوه. لما تيشدوا ريقه وتيكتب ليه مثلا اسبرين واحدة الصباح واحدة العشيه، هكا عطيت شي ولد كيقرا شي واحد في الدار كذا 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 كذا. بعض الناس غيقول دابا ويلي، يولي ال pharmacien يكتب لهم الدواء، وما الميريكان تيكتبوا لهم الدواء وتيساعدوهم، تيخرج من la pharmacie فاهم، واخا ما يكونش فاهم تيقول لي حتى هاد الدواء لاش تيصلح، ولا غيدير لك وغيدير لك حتى الحاجات اللي قد يدير هاد الدواء تيشرحها ليه وتيفسر ليه. علاش حنا بزاف فات فات تيمشي للدار شي دواء قال لي شربوا غير مرة واحدة تيشربوا ثلاثه، واللي قال لي ثلاثة تيشربوا غير مره. الشرح ما كاينش، ما تيشرحش ليه، الشرح ما كاينش. الزربه، حنا عندنا الزربه، الناس مزاح مع ال pharmacien خصو يزرب تيشغلوا. هذاك السيد كان تيجيب لديك السيدة الدواء، هو تيجيب لها الدواء تزيد تمرض، مرضت بزاف. ديك مرتو الاولى قالت لي ولدي دابا ما بقات تعاوني، ما بقات دير، ما بقات، وانت تشوف غير الدواء وتدير وديها لدارهم بعدا غادا تريح في دارهم ودارهم يقابلوها، واش انا غنقابلها انا وعندي الدريه كي غندير لها انا؟ قال لها واخا، هزها وديها لدارهم، ركبها وراها على البغل وداها، راه مريضه. انا غنجيب لكم الدواء ديالها، وفي السوق راه غندوز نشوف دار السوق، غير دابا الاخرى بوحدها ما لقاش اللي يعاونها، فهمتي؟ وانتم هاد الدواء عطيوه ليها، راه عارفه هي هاد الدواء، عطيوه ليها وكذا كذا، حطها عند دارهم. سلت نهار السوق تيمشي تيدوز عندها تيحط لهم شي خضرة وشي وا الكانيا وا بشعيب هكا هكا الخضره. الاخر تيقول اودي لا جتي اودي عطاه، كي بقات لاباس؟ تيدخل عندها كي بقيتي شوية؟ لا لا شويه، لا شويه، لا لا شويه. تديري الدواء؟ اين كاينه خاصني هذه، اراه حتى السوق ونجيبها لك السوق ان شاء الله، نجيبها لك، هي اللي خاصه، هي اللي خاصه. بقات السيدة تما مسكينه تهلكات، بقات ديك المراة تكرفصت بزاف، ما تتنوض ما والو، ضعفت. والاخر صافي، الاخر مشى عنده شغل اخر، شغل اخر، هو غيتزوج الثالثه، مشى دبر واحد خيتي تزوج بها، تزوج بها جابها عرفي، تزوج بها عرفي، تزوج بها جابها للدار. اما ديك الاولى شاده بلاصتها، ديك ما مريضه ما والو، جالسه، بنتها راه تتكبر، هذيك اللي غنسميوها بنتها راه كبرات، البنت راه كبرات، وهي النهار الاول جات ديك السيدة اللي شفنا عاشرتها وكذا وكذا، مرضت مشات بحالها. جات الثانيه، جاتها الثانية حتى هي بقات عايشه معاها، بقات مقابله حتى هي الراجل، عطاها الراجل وقتها لانها مرة جديده، عطاها اكثر من الاخرى، اكثر من الاولى. الاولى خصها تسكت لانها ولدت غابه ما تبقاش تولد، هذه بدات خدامه. وقعت لها واحد l'hémorragie، hémorragie، السيدة بدات تجري بالدم، خسر ليها بنادم، ما خسرش ليها بنادم، بقات الهضرة في هذا الشيء هذا. ديها للطبيب، داها للطبيب، الطبيب تيقول لها اشنو كليتي، شنو كليتي، شنو درتي، شنو كذا، لان l'hémorragie واعرة وداك الشيء، خصها تمشي تنعس في l'hôpital، في السبيطار. داوها للسبيطار نعسات، حطها في السبيطار، عطاوها جوج كواش وساده. الطبيب شافها غتجيب لنا هاد الكينه وهاد البرا وهاد هي، الله يهنيك الله حطها. مشى للبلاد، دوز واحد 4 ايام، جا عندها كما تيقول السيد، قال لك هو الدنيا عنده هانيه. جا عندها كي بقيتي شويه؟ اش قال لك الطبيب؟ دقوا لي براو ودقوا لي هادي وعطاوني كينه شربتها وعطاني الدواء ديالي. هاكي هاكي رجلك شي تفاحات شي بنان ديرهم تما، واحد دانون هاكي حطيهم حداك، حطيهم حداك وشوية بعدا شويه. لا شوية الحمد لله لا باس، وليتي شوية دابا؟ هي وليت شويه، والحمد لله. حنا هاد القضية فينا هادي، مشي شي واحد عند شي مريض هو مسكين مجبد، تيشوفو مجبد، تيشوفو تيمشي عنده السبيطار هو مجبد مجبد مهلوك كله صفر، تيقول ليه شويه، والاخر تيدير فيها شوية شوية بعدا شوية شويه. داروا الطبيب شافك الطبيب؟ شافني الطبيب. واش قال لك؟ قال لي شويه. خديتي الدواء؟ خرجوا لي الدواء. وكي بقيتي؟ شويه. تيجي الاخر يشوفو عاوتاني في السبيطار، تيدير له interrogatoire، السلام عليكم لاباس؟ زيد لاباس؟ وشوية كي لقيتي؟ شوية شوية صحيحه؟ شوية اخويا شويه. داروك شي دواء؟ داروك؟ لا تينوض. داروا ليه الدواء، دار قولي بلاد ياك. شحال تقول لك من البرا؟ ها تقول لي البرا، شحال تقول لك البراوات؟ تقول لي الطبيب، ها تقول لي البراوات. وشوية بعدا، شوية تدخل بنت اختو عاد جات هزها واحد البنان وجوج تفاحات واحد الدانون. السلام عليكم، السلام، كي بقيتي؟ تجي عنده شوية لاباس، كيدير هنيات، كي بقيتي؟ شوية وصحيحه، شوية شوية وصافي. شفتي الطبيب؟ شفتو، واش قال لك؟ ايوا ماشي غادي الدواء، عطاك الدواء. انا البارح داو دار الراديو، درتي الراديو؟ انت قالت لي داو الراديو، تيعاودوا يسولوا مهلوك وينعس، دير لي السيروم. شفت دارك الراديو؟ ودار لي الراديو البارح، كرفصوني كرفصوني. ايوا لابد الراديو تيكرفص وشوية دابا، واه شوية شوية صافي. تيدخلوا 12 واحد يزوروه، 12 واحد تيبقى يسولوا هذا السؤال، ولا واحد يقول لي قبل ما اجي يقول شوف حالتكم انا خليهم مسكين السيد لا خصو كهضروه. وتي في واحد الوقت تيبقى بحال دار به الصحافة، داير به كلهم، داير به هو ديال الوسط او تيبقاو عليه الله. وتتاكل شوية؟ تتاكل؟ لا ناكل شوية. جات عليك فرمليه؟ شكون فرمليه؟ هايا جات عندك؟ تجي عندي. جا عندك بوسلام؟ شكون ولدك بوسلام؟ مالو جا عندك؟ جا عندي. وبغات الطبيب غتخرج، مالو الطبيب؟ مالو اش قال لك؟ غتخرج؟ ما الطبيب سولوه. لا تلاحظ حنا كنا بوليس، كنا ديال الكسوة وتنعسو في السبيطار عند المساجن، كنا المساجن تنعسو مع المرضى ذاك الوقت ما كانش، وتنبقى نجلس وتنبقى نشوف الراجل مهلوك وتيدخلوا وتيدوروا بعائلته، واقسموا بالله مسكين ما تيريح حتى تيمشيو في حالهم، حتى تيمشيو في حالهم. والزيارة الزيارة الزيارة الزيارة، كان زمان اللي عنده العائلة وكل شيء تيبغي يزورو، والقبيله تجي عند واحد تزورو، تدوز عليه يمه هذيك العشية ديال الزيارة تدوز عليه، غا تيخرجوا مسكين تيبغي يتجبد تيسخر. هلكوه، ماشي هلكوه المرض اللي فيه، وهلكوه هما ها ديك الزيارة. وديك مشات السيدة للمستشفى بقات ناعسه فيه، الطبيب قال لها هذا عندها شي مرض ما عندها شي مرض، غادي لنا التحليله وهاد التحليله وهاد التحليله وهاد التحليله. جابهم شي تحليله، هزوا المراة شوية وقفت على رجليها، داها لدارهم بحال الاخرى، دار لدارهم. قال لهم ما تعرفوا المراة هي غا بوحدها وعندها الدريه والبهايم والسيدة مريضه، انتم شفتوا لعينيك، راه شريت لها الدواء، شريت لها الدواء، شريت لها واحد الكينه ب 780 ريال، 780 ريال كينه، وكاينه وحده ديال 2000 بلا دقوا عليها ب 2000. ومشيت عندها، تيبقى يقول لعائلتها زعما انا واقف مع بنتكم مزيان، خلاها لهم ومشى كيما خلى الاولى، خلاها لعائلتها. انا ندوز دابا، ندوز ها السوق نجي ان شاء الله، لا خصك شي حاجة قولها ليا. ساعة ثلاث مرة تمشي عند ديك الاولى، مرة تمشي عند هذه خيتي ديك اللي مرضات، مرة يمشي عند هذه. عاود تزوج، حيت دابا راه معروف الزواج عرفي. مرضات الدار تمشي لدارهم، باين هادشي القانون عندهم تما. مرضات تمشي لدارهم، الراجل مشغول، المراة اخرى مع بنتها، مرضات تمشي. شحال من هادي تيديروها، تتمرض ديال المراة طيح ليه في يدو، تيبدا يخمم يخمم وتيبقى يبلاني وتيتلصقها في دارهم. تيقول لهم هي دابا خصها اللي قابلها، وانت ما قابليها، وانا انا خارج داخل عليكم. مشات تزوج الثالثة، جابها هذيك الثالثة، جات مرأة صحيحة وكذا، ونوى فيها الخير بأن هي اللي غادا تولد ليه الولد اللي بغا ولا تولد اللي بغاو، وصحيحة. دوزت معاه واحد العام، واحد النهار دابا راه معاه في الدار، الدنيا هانية، المرأة أخرى مع بنتها. دوزت واحد النهار، واحد خياتنا عيطوا للبوليس في واحد الزنقة، واحد الزنقة الطريق اللي تدير المستشفى، واحد المرأة طاحت على التروطوار وتتشد، تتشد في صدرها وتتشد في هذا وتتشد في قلبها وتتغوت وكذا كذا. تجمعوا ليها الناس، تجمعوا ليها الناس، عيطوا l'ambulance، جات l'ambulance هزاتها مستشفى قريب، دخلوها المستشفى، ماتت. هاد المرأة ما عندها لا carnet لا هادي لا ديك، ماتت بقات مجبدة تما. جاو. الدرك الملكي. شكون هادي؟ ما هادي ما عرفها حتى واحد. هربنا البصمات ديالها، خداو البصمات ديالها، داو البصمات ديالها، ما عندهاش بطاقة الوطنية، صافي ديال ما تعرفاتش شكون هي. هزوا شي ناس من داك الدرب فين طاحت، تيقول لهم واش تعرفوها؟ تيقولوا لا، حتى واحد ما تعرفها. بقات ديك المرأة تما، داوها لمستودع الأموات، حطوها في مستودع الأموات. واحد النهار جا واحد الراجل شيباني عند الجدارمية، السلام عليكم. السلام. قال لهم ودي أنا عندي واحد البنت، وديك البنت مزوجة هنا داخل في المدينة، هنا في القرية، يعني كانت دواور بزاف، كانت القرية هي ال centre ديال. قال لهم هنايا في القرية مزوجة واحد السيد، هو جا عندي هادي واحد 5 أيام ولا 6 أيام، جا عندي وهو مجوج بنتي، وجا عندي سولني على بنتي، قال لي واش ما جاتش عندك البنت؟ قلت له ودي لا ما جاتش. هو قال لي البنت ما عرفتش فين مشات. قلت له ما يمكنش، انت راك مجوج بها. وقال لك لا ما عرفت فين مشات وهذا وهذا. هو قلت لي قلب عليها، قلب، سير عند الجدارمية سولهم، سير هذه. قال لي ما دار والو. جا عندي ومشى قال لي واخا، ودوزت 3 أيام مشيت عنده، قلت له واش مشيت عند الجدارمية وسولتي على المرأة؟ وقال لي واش أنا مسالي يا صاحبي، واش أنا مسالي؟ ودابا تبان وهي خرجت بلا اخباري، غزت وخرجت، حتى المرأة ها هي ما قالتش في غاده، ودات حوايجها، ما دات حوايجها والو، زاد خرجت. ورجيت سولتكم صحابي، جيت عندكم، ولكن نسالي غنمشي عند الجدارمية. قال لي راجلها هذا، قال لي راجلها، قال لي ما جاش عندنا حنا هادي، ما جاش. بنت كي دايرة؟ قال لي كي دايرة، كي دايرة، كي دايرة. ال gendarmes عرفوها. قال لي الجلابه كي دايرة عندها؟ قال لي كي دايرة، تلبس كذا كذا كذا. قال لي يلاه معنا، يلاه معنا. دار مستودع الاموات، دخلوه. قال لي شوف هاد السيدة، قال لهم هذه هي بنتي، هذه بنتي هذه. وما لهاش كان عندها، ما عندها والو سيدي، مع راجلها هاي سامعه. وحنا كتعرف سيدي المراة ما تجي غير كان شي عيد ولا شي عواشر، حنا نيت ما تمشيوش عندها قليل، راجلها تنطلقها به في السوق ولا شي حاجة. يلا ولنا الدار ديال راجلها. علاش قال يلا ولنا الدار ديال راجلها؟ لان الجدرميه بداو في واحد البحث، والبحث علاش بداو فيه الجدرميه؟ لان هذيك المراة ماتت مسمومة، في التشريح الطبي لقاو عندها السم، واكله السم. واش بغات تنتحر؟ واش وكلوها السم؟ حنا جايين القصة. مشى الدرك عند راجلها. شكون راجلها؟ هو صاحبنا، هو صاحبنا اللي وحده عنده في الدار وجوج مشاو امراض في ديورهم، هذيك في دارها، والثالثة ماتت غادا للسبيطار على رجلها بوحدها، حيت هو كان خارج وما كانش في الدار. جلسوا قال ليه مشي معنا لواحد المستشفى، لواحد البلاصة مستودع الاموات. قال لهم ايه داو. قال شكون هذه؟ قال لي مرتي. واش تدير هنا؟ قال لي ميته. قال لي عرفتها ميته. وفين لقاوها ميته؟ قال لي حنا نسولوك في لقاوها. وانا قلت لكم والو، سولت المراة عندي قالت لي راه خرجت لبست جلابتها وخرجت. يلا معنا دوزو هزو المراة، هزو المراة، جاو المراة. قال راجلك فين كان؟ قالت لي راجلي يا سيدي راه كان تيمشي وتيبيع شي في البهيم، راه مشى رحبه البهيم وهذا، وراه تيمشي تما، تيمشي مع الفجر مع الربعه ما يجي حتى العشية. وهاد المراة وسيدي هاد المراة انايا راه قدرتي وعايشة معايا في الدار، معايا بنتي، ها هي بنتي كبيرة، واخا بنتي تتشغل تمشي لهنا وتمشي لهنا، اما انا ما تنخرجش. ايوا لبست جلابتها، قلت لها فين غادا؟ قلت غادا غير هنا. ما عاودش رجعات. تا سمعت باها تي هذا وهذا قال لك ميته ما ميته، ما عرفتش كي صرات. دابت مع راجلها؟ لا سيدي ما دابتش والو، تقول دابت مع راجلها. الراجل ما كانش سيدي. تخاصمت معاك انت؟ ما تخاصمتش معايا سيدي، ما بيني وبين تاع انا ضرتي ومقراها، هي شاده وقرها وانا شاده وقري. عندها شي ولاد؟ لا سيدي ما تتولدش. نعيطوا على المقدم، جا المقدم، جا ال gendarme، قال لي عيط هاد العائلة هذا، عطينا شي نبدا على هاد السيد وعائلته وكذا. قال لهم سيدي هاد السيد مجوج 4، اييه وحده معاه في الدار وجوج راه تنتلاقى بيه ديما، وحده الاولى الثانية مرضت في دارهم، والثالثة مرضت، وهذه هي الرابعة. عمرو جا خدا من عندكم شي شهادة العزوبه، خدا من عندكم شي باش يتزوج؟ لا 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 لا، قلنا هادو في القبيلة هادو تيتزوجوا غير بفاتحة، فاتحة وزواج عرفي وصافي. سولو ذاك الراجل قال لي انت تزوجتي بهادو بشي؟ لا سيدي ما تزوجت انا من النهار الاول، تزوجت الاولى والثانية والثالثة والرابعة الفاتحة والعرف. اللي خلاونا والدينا وخلانا الرسول صلى الله عليه وسلم. هادشي اللي خلاوك والدين وخلاوك. تا ورقة ما عندك مع شي وحده فهادو. وانا ما عنديش اسيدي. لا، انا با راه مجوج عرفي، انا تتشوف فيا با مجوج عرفي، با مجوج عرفي، وخويا راه مجوج عرفي، خويا مجوج عنده دابا تقريبا 4 الدراري مجوج عرفي. حنا تنديروا الفاتحة ونجيبوا الطلبة وهذا الشيء تنجوجوا، والدولة هضرت معكم تصوب لكم الكاغيط، سي الله عطا الله عطاه، تنجوجوا عرفي. اذا خصنا نشوفوا جوج بنات الاخرين اللي مرض. الشرطة الدرك شافوا بان هاد السيدة مات مسمومة وجوج عندهم مرض. واش هادوك ما تعرضوش للتسمم حتى هما فلتوا؟ اذا خصنا نشوفوهم. هنا بعد استشاره السيد الوكيل العام هضر قال لهم هاد القضية بحثوا فيها، ولا يتطلب الامر يمشيو ياخذوا ديروا المختبر وخذوا من عندهم، خذوا لهم الدم وشوفوا داكشي. المهم شوفوا مع الطبيب الشرعي. هنا دخل المدير ديال السبيطار والطبيب الشرعي، وانتقلوا مع دوك الناس اللي عند المرة الاولى، وانتقلوا مع المرة الثانية لان القضية مشكوك فيها، وجابوهم المستشفى بجوج، وبقى تيقلبوا هذا ونعسوا في السبيطار وتيشوفوا هذه الدم ديالها وهذه شنو واكله شنو ديالها، كيفاش النهار الاول مرتي كنتي تردي كنتي كذا. لقاو بانهم بجوج متعرضين للتسمم، غير هما فلتوا، ولكن داك التسمم كان عالي وهما تحملوه. الرابعة ما تحملاتوش مسكينه ماتت، ولكن تحملوه ولكن هلكهم. جميع العلامات ديال التسمم عندهم بجوج. اذا شكون اللي تيعطي هذا التسمم؟ المرة الاولى بحثوا معاها قالت لك ما عندي حتى شي حاجة، اللي تياكلوه تناكلوه. واش هاد العيالات بغاو يولدوا وتيمشيو ياخذوا شي matière تتولد ورجعت لهم بالسم؟ بحال واحد النهار قلت لكم على واحد المراة كانت عندنا حنا في الحي، وولدت مسكينه شي 6 دراري، وكانت بنت صحيحه وقويه وفريعان الشباب ديالها، ولدت 6 ديال ما بين الدراري والبنات، وكانت بغات باش تبقاش تولد، وعاود ما تلتجأ للطبيب، التجأت لشي وحده وقالت لها، عطاتها واحد المادة، قالت لها هاد المادة بلا ما تذكر سميتها معروفة تتباع في الحوانت، قالت لها غير هادي طحنيها وديرها في الحليب ولا في شي حاجة راه عمرك ما تولدي. خدات المراة داكشي اللي عطاتها وشرباتو ودقاتو وشرباتو، دار لها واحد l'hémorragie، واحد l'hémorragie دار لها داك بقات فيها شي 6 ايام وهي hémorragie، داوها للسبيطار وهي hémorragie، تلكات المراة ماتت. ربما هادو بغاو يديروا شي حاجة هذيك دارت ديال توقف على الولادة، وربما هادو داروا ديال الولادة، ربما بغا، ولكن خص بحث. تيسولك العيالات واش بغيتي تولدي؟ تتولي لا سيدي انا بغيت نولد ولكن ما درتش حاجة ديال باش غادي نولد وكذا كذا. واش كليتو شي حاجة؟ واش شاكين بشي حاجة؟ واش شاكين بديك المراة مولات؟ قالت لا سيدي ما شاكينش فيها، المراة ما دارت لنا شي حاجة، حتى حاجة ما درتها لينا. غادي بقات ساكته، البحث توقف. التسمم شكون؟ الراجل طلعوه هبطوه طلعوه هبطوه، شكون؟ الله اعلم. ولكن تعرضوا للتسمم جوج، وديك تعرض التسمم اكثر منهم اللي جعلها مسكينه ربما شد عليها الحال وزاد بقات غادا للسبيطار، بقات غادا غادا غادا، ما رضاش تقول اخرى برت ولا كذا ولا كذا، خافت هي الزاوية ديال عند دارهم، بقات غادا هي المستشفى مات في الطريق. العفو. داز هاد القضية واحد الشهر، ال gendarmes تيديو هادوك تيجيبوهم تيديو تيجيبوهم، الرجل والمراة تيسولوا تيبحثوا عيطوا لعائلاتهم. قضية خايبة، affaire خايبة، محاولة القتل ديال 3 العيالات مات فيها وحده، محاولة القتل ديال جوج الاولين فلتو، ان هذه تسمم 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 كما خرج في المختبر في التحليلات. واحد النهار جات بنت ديك المراة اللي في الاولى، بنتها كبيرة، جات دخلات، وديك الساعة وصلت من العمر ديالها واحد 17 عام، قرات شوية مشات للثانوي، ولكن ديك القراية عندها ما كانتش هي هذيك. جات لعند الدرك الملكي، دخلت عندهم قالت لهم اسيدي انا بغيت نقول لكم شي هضره. قال ايه. قالت لهم ديك المرة الاولى والثانية عيالات با، والثالثة راه فعلا دار لهم السم. شكون اللي دار لهم السم؟ قالت لهم امي، هذيك امي كيفاش بنت تجي تشد فمها بانها بغات تقتل ثلاثة د العيالات وسمات ثلاثة د العيالات؟ ما يمكنش. هنا هاد البنت من جات وتهمت امها اللي عايشه معها بان هذا بغات تقتل، كان هناك اسباب. وعلاش انت جيتي قلتي لينا هاد الهضرة هادي؟ المهم انايا قلتها، عارفه امي واخا يتزوج ب 20 مرات غتسمو، كلشي غيوقع ليه التسمم. وما يثبت هاد الهضرة هادي؟ امي عندها واحد السيدة صاحبتها، وديك صاحبتها شوافه، وديك الشوافه عندها واحد خينه صاحب معاها عايشه معاه، امي ديما تمشي عندهم، والفلوس كاع اللي تيعطيها با تطبهم غير بداك الشيء. با تعطيها الفلوس بالمعقول، وهي تشد فلوس الوالد وهي شاده ليه راس المال وتطبهم في هذا الشيء. انا كانت تديني معاها وكانت تقول لي والله شي وحده لا ولدت، والله اللي بقات معايا غير ماتت. ومن كانت تمشي عند ديك المراة ديك الشوافه وتتجي تدوز من 3 ايام الاولى طاحت مريضه تقيا والويل وهذا وهذا، مشات لدارهم. من بعد جاب هذيك، جابها غير تمشي عند ديك السيدة تتجي صافي تيبداو في هذا. امي هي اللي دايرة هذا الشيء. قال لي غتورينا المراة تمشي عندها قبل ما تورينا امك، قبل ما نمشيو عند امك تورينا المراة تمشيو عندها. هاد المراة تمشي عندها امك وهاد السيدة، قلت انا نوريها لكم. شوافه، شوافه معروفة وساكنه حدا المقابر، معروفة هي بوحدها مطربه. مشاو مع السيدة، مشاو جابوا ديك الشوافه، لقاو مع داك السيد، قالت لهم هذاك هو اللي مع هذاك خاين، هذاك هو اللي معها. تيقول بان كذب عليهم في الباب، قال لي استاذ هذه، قال لهم مراتي يا سيدي، عندك شي كاغيط؟ لا لا سيدي غا بالعرف، زوجنا في فاتحة، يلا معنا. جابوهم la PJ، كاين la PJ عند البوليس ولا PJ عند الجندرميه. جابوه دخلوه، دخلوا ديك المراة ودخلوا داك خينا. قال لي شوفي غنهضروا معاك، فلانه صاحبتك؟ قالت لهم هي صاحبتي، فلانه راه عاودت لينا كلشي، فلانه هي عندنا في la brigade كلشي عاودته لينا، اش تديري كيفاش تتعاونيها على العيالات ديال راجلها الاولى والثانية والثالثة، ووحده الثالثة راها ماتت، شنو تتعطيها؟ شنو تتعطيها؟ قول شنو تتعطيها؟ سيدي ما تعطيهاش انا بالله بشرع كذا كذا كذا. حطوها جانبا. جابوا الراجل اللي معاها، قال لي انت ما مزوجش بهادي الكاغيط، انت اول عندك معاها راكم في حاله الفساد، وتمشي للحبس على الفساد كاع الا ما لقينا ما نديرو لك، ولكن خرج راسك من الصداع، قول لنا علاقة هادي بهاديك، لان هادي وهاديك هادو عندهم شي مؤامرة بيناتهم. هذيك المؤامرة سبات المراة الاولى والثانية والثالثة، مرت المراة الاولى الثانية والثالثة والرابعة، عيالات فلان هو تعرفوا سبوا لهم في التسمم وفي الموت. واش بغيتي تدخل في هاد التخربيقه انت وتدخل فيها؟ قول لنا شنو كاين، عاود لنا شنو كاين. قال لهم انا ما دير شي حاجة باش نقولها لكم، ولكن انا نعاود لكم كل شيء انايا. قال لهم المهم هما صحابات، المراة عندي والمراة الاولى ديال فلان فلاح صحابات، وكانت تجي عندي انا المراة ديال داكشي ديال التشوفت، هي المراة عندي شي مكتبه عليها من صغرها، شوافه من صغرها، والناس يعرفوها ما تديرش كذوب، شوافه معروفة هي. والاخرى كانت جات تجي عندها تقول لها اعطيني شي عشوب باش ما يولدوش، خاصك تعطيني شي عشوب باش ما يولدوش. الصراحة انا كنت تمشي معاها ولكن ما ندخلش في داكشي، تمشيو تندخلو للمقابر، كاين شي عشوب تطرفهم تنجمعوهم وتنجيبهم من عند العطار تخلطهم تعطيهم ليها. انا تنقول انا بعيد من هادشي باش ما يولدوش. المراة ردوها، ردوا الشوافه بعد ما خرجوا رجلها. شتا تقول انتيا؟ الراجل راه قال كلشي. قالت لهم انا الصراحة ما نخبيش عليكم، انا قال لكم كلشي صافي داكشي اللي كاين. تجي عندي تقول لي ما خصهمش يولدوا، تقول لي راه غيولدوا، راه هذيك ما عندهاش حق الشهر، عزكم الله، راه حامله غتكون ما يولدوش. وانا تنعطيهم شي عشوب، شي عشوب تنعطيهم لهم ديال ما يولدوش، باش ما يولدوش. هو يمكن هي تتكثر لهم، الا كانت تتكثر لهم الله اعلم، تتكثر لهم عليها هذه اللي قلت لي ماتت، يمكن كثرت ليها. رجعوا معاك للدار، رجعوا للدار تيقلبوا، تيلقاو الغرارف وتيلقاو هادشي مسرور هنا وشي مسرور هنا، هذا في المجر ديالها، هذا في هذا. اعشاب اللي تبين بانها كلها مسمومة. اذا ما كانش تعطيها شي حاجة ما تولدش، كانت تعطيها باش تقتل، باش تقتل. اعشاب مسمومة طبيا مسمومة، وتتعطيها بعض الحوايج من غير الاعشاب اللي تضيفهم من داكشي شي مركبات واللي هما سم. ومصوبه ليها، لقاو واحد القرعة ال confiture عامرة بداكشي مطحون ومصوب، ولقاو عند هذيك الاخرى في الدار قرعه confiture خاوية بحال هذيك باقي فيها واحد شوية من داك المادة. حطوهم امام امر واقع، حطوهم بثلاثة، هي الشوافه وداك وداك داك, داك اللي غنقول راجل الشوافه اللي هو خليل ديال الشوافه، خاوتي تيقول راجلها. ثلاثة وقفوا على حدهم واعترفوا. واعترفت هذيك خيتي، قالت لهم انا جيت على مستقبلي وعندي بنتي، وهو كل ساعة جوج تيجيب وتيجيب غير الصغارات، وانا في الصراحة بغيتهم ما يولدوش وما يشدوش صحتهم، ما بغيتهمش واخا ما يولدوش ما يشدوش صحتهم. صافي درت تسمم، ما تشد صحتك، نقصان في الصحة يسبب الموت. وكما قال لي الاخ اللي خدم l'affaire، قال لي وصلنا ما حتى اعترفش لان بغات تقتلهم، وكانت عندها نيه باش تقتلهم، وداروا لها في المسطره القتل، محاولة القتل، القتل ومحاولة القتل، تكوين عصابة اجراميه. اليوم بثلاثة، هي وهذيك الشوافه وهذيك خينه، يعني خينه تبين بانه تيعاون في الجميع، هو حتى الحاجة اللي بعيدة تيجيبها وتيعاون في هذه المهام وتيساهم معهم، والاخرى عليها الاخرى تعطي الفلوس. قال لهم كانت تعطينا فلوس بالمعقول، تعطيهم فلوس، قالت لهم ما تشدوش صحتهم، عمرهم ما يشدوا صحتهم، يبقاو مرميين تما في الدار باش يهزوهم يديهم. يعني هي واللي جات دير لها هكا. وعلاش هاد البنت جات شكات؟ هذا هو السؤال، علاش جات شكات؟ علاش؟ هذيك البنت كان خطبها لها واحد السيد، وديك السيد كانت دارت معاه معرفة، وجا خطبها من عند هذيك، جا خطبها من عندها. هنا باش غيبان السؤال مطروح، واش هي بنتها ولا ماشي بنتها؟ واش هي بنتها ولا غير مربيها؟ واش البنت عارفه هذه امها ولا غير مربيها؟ ولكن من جا هذاك السيد خطبها، وجات البنت فرحانة تقول لها السيد راه جاي يخطبني، قالت لها والله معايا لا تزوجتي تبقاي معايا، ما عندك لا زواج لا هذه لا هذيك. قالت لي هني راسك الزواج، ما تذكريش، ما تذكريش الزواج، ولا شي نهار غندير لك بحال هذوك، والله غير وكلت لك ما تعرفي كيفاش تاكليه، ما عمرك تذكر لي الزواج، ولا شي ذاك الراجل هاد المرة غنسموه هنا ونصيفطو تا هو يتجبدك. في المراة بنت سمعت التهديد، سمعت التهديد، ويعلم الله الناس تيقولوا بناتها لا مربيها، وهنا تنقول بان ربما مربيها. اللي ما غتبغيش لبنتها الزواج، ما تبغيش لها مستقبل، وما تبغيش تشوف فيها قدام، وبغات تبقى تحت يديها وجالسه معاها تسخر عليها وتخدم ليها وما داك الشيء، وكانت بنتها لا غادي تزيدها لقدام وغادي تزوجها وغادي تعاون على مستقبلها، والسيد كان في الخارج وبغى باش يخرجها للخارج ذاك الوقت، هي لا وهدتها. لما هدتها قالت لها هدتيني، قالت لها صافي ما غنتزوجش به، وهي تجي خبرت كلشي، خبرت المخزن وواجهتها بالهضره، وواجههم داكشي اللي تتعطيهم وكيفاش تتعطيه لهم، مرة في سكسو، مرة في هادي، مرة في هادي، مرة تيشربوا شي حاجة مرة. ولكن كانت تتاكد حتى تقول غير تنشوف الوالدة مشات عند هذيك، خرجت عندها ديك العروبية وجات، تعرف شي وحده غتمرض من هذوك. هكا كانت الوالدة ديالهم. تقدموا للعدالة، المؤبد، عطاهم المؤبد، القتل بالتسمم عطاهم المؤبد، ثلاثة بهم العصابة فيها هذاك وهذاك وهذيك ثلاثة. فين خرج الشيباني الحاج الأب؟ فين خرج؟ فين خرج؟ اش غيدير هذاك الشيباني؟ اشنو تنظنوا غيدير؟ والمرأة الأولى جالسة معها في الدار، دخل معها واحدة أخرى، مشى صيفطها في حالها، دخل الثاني صيفطها في حالها، هذيك نيت كل ما مات شكون صيفطها في حالها. الناس qui sont fous، الناس ماشي شغلي. تزوج العرف، زواج العرف اللي دابا الحمد لله بدا تينقص وبدا تيتمنع، وماشي خصو يتمنع، خصو يتجرم، خصو يبقى يقول لك راه واحد جوج دابا عرفه راه داو الحبس، عطاوه 6 شهور، ودا هادشي في القبائل وهذا وفي الجبال وفي المدن، اللي تزوج بالعرف يمشي للحبس. اللي تزوج وحده بعرفه يمشي للحبس، واللي تزوج قاصرة يمشي بوها للحبس، ولو كان شيخا عنده 70 عام، اللي يمشي بوها او امها او من ساهم في الزواج ديالو يمشي للحبس، واللي يتزوج بالعرف يمشي للحبس، ويمشيو الناس اللي كانوا معاه اللي حضروا الشهادة واللي ساهموا في داك الشيء يمشيو، ولو يضربوا الفقيه غير بشهرين. اللي جات يقول ما فاتحة خذها، سبحان ربك اعطيها ليها، اعطيها تزوجي. كل من ساهم الزواج العرفي، كل من ساهم زواج قصيرة خصو يمشي للحبس، خصو يمشي للحبس. كل من ساهم اللي دارها والعريس وكاع كل شيء اللي ساهم في هذه الجريمة هذه. ها هو الاولى فاتحة عرف نصف، الثانية، الثالثة، الرابعة، وقدموه هو المحكمة. تقدم بان على العلاقة الزوجية غير الشرعية، حيت ما عندوش كارت مع العيالات، وتعاقب، ومزيان يتعاقب. نتمنى من الله هذه الرسالة توصلكم وهذا الشيء يعجبكم، والى الغد ان شاء الله.